فوالا. دونك باش تلقاوها في يوتيوب بيان سور. نورمالمون كنت تسمعوني كامل، قولوا لي واحد فيكم يفتح الميكرو يقول لي كنت تسمعوا ولا ما كنتش تسمعوا. وي رانا نسمعوا بيان. Très très bien. Très bien. Bon, salam. J'espère que vous allez bien. إن شاء الله تكونوا كامل en bonne santé. مرحبا بكم اللي جاو هداوين. واش كنت حنقول لكم تانيك؟ جمعة مباركة. راح نبداو اليوم لو دوزيام كور ولا لو دوزيام شابيتر اللي راح نهضروا فيه على لا ممبران بلازميك. كنا درنا البارح لا ديفيرونس بين ولا لورغانيزاسيون جينيرال تاع لا سيلول. قلنا بلي كاينه اون سيلول اوكاريوت و اون سيلول بروكاريوت. خلينا لا سيلول اوكاريوت على جهه وبدينا نقراو على لا سيلول بروكاريوت. عرفنا لي زيليمون اسونسيال و لي زيليمون فاكولتاتيف تاعها. ابري قلنا باللي من واحد من لي زيليمون اسونسيال هو لا ممبران بلازميك. وقلنا ثاني اون رومارك سي كو لا ممبران بلازميك elle est unique عند كامل لي زيسبيس. وين تسمعوا اسبيس عندها ممبران بلازميك ديروا في بالكم باللي كل حاجه فيها راح تكون ايدونتيك عند نيمبورت كال سيل. خلاص نروحوا نبداو. باردون فوالا. قلنا بلي حنا نهضروا على لا ممبران بلازميك في هذا لو شابيتر. نبداو في لي تيتر اللي اكزيستيو في هذا لو شابيتر. راح تلقاو ديفينيسيون تاع لا ممبران بلازميك، تلقاو لا ستركتور اي لولترا ستركتور البنيه وما فوق البنيه، وراح تلقاو لا كومبوزيسيون شيميك معناتها التركيب الكيميائي تاع لا ممبران بلازميك. اللي ما يعرفش شنو لا ممبران بلازميك سي الغشاء الهيولي. ابري كاتريامون راح نقراو على لاركتيكتور موليكولير تاع لا ممبران بلازميك معناتها وشنو هما لي موليكول اللي يركبوا لنا هاد لا ممبران. اي اوسي ماشي في لو كور تاع اليوم تاع غدوه ولا بوتيت راح نديروها في وسط السمانه دو نونسيون ولا دو تيتر بزاف امبورطون اللي هما لو رول فيزيولوجيك الدور تاع لا ممبران بلازميك او لا سبيسياليزاسيون ولا لي سبيسياليزاسيون تاع لا ممبران بلازميك. الدور وال كيما نقولوا في ماذا تتخصص هذا الهيوله او هذا باش يقولوا لها بالعربيه الغشاء الهيولي. فوالا قلنا بور لو مومون نديروا هاد لي 4 تيتر. ابري في لي كور اللي راهم جايين نكملوا لو رول فيزيولوجيك باسكو شويه طويل ويحتاج اكسبليكاسيون اي اوسي سبيسياليزاسيون دو لا ممبران بلازميك. دونك سا ديبون اسكو يكفينا الوقت نديروهم مع بعض ولا لا. اذا شفت بلي كاين بزاف لي انفورماسيون جدد عليكم اكسيتيرا نفرقهم ماذا بيا نتوما باش تستفادوا. سينو الا لقيتكم كيما نقولوا مشيتوا معايا واستجبتوا نديروهم في سيونس وحده باش نتهناو منها. مي بور لو مومون حنا نقراو هاد الربعه. قلنا ديفينيسيون ستركتور اي الترا ستركتور كومبوزيسيون شيميك اي اركيتكتور موليكولير. راح تلقاوني بزاف ندير لكم هاد لورغانيزاسيون باش تعرفوا الترتيب تاع كل حاجه كيما نقولوا بالنونسيون بالحاجه ونجو رايحين. نروحوا نبداو بلا ديفينيسيون. وشنو هي لا ممبران بلازميك؟ قلنا بالعربيه هو الغشاء الهيولي. هذا الغشاء الهيولي عنده اون ستركتور ديناميك معناتها عنده اون ستركتور باينه كيما نقولوا مستفه ومرتبه ماشي حاجه عشوائيه. وشنو الدور تاعو؟ يسيبار لو ميليو انتراسيلولير اللي هو اليالوبلازم ولا السيتوزول. يفرق الجهه الداخليه تاع لا سيلول على الجهه الخارجيه. يسيبار لو ميليو انتراسيلولير اللي هو اليالوبلازم والسيتوزول دو ميليو اكستراسيلولير. سي بون. ou aussi il contrôle les échanges il contrôle les échanges entre la cellule et son environnement. جميع علاقه بين لا سيلول الداخل وبين l'environnement اللي راهي عايشه فيه في n'importe quelle بلاصه سواء كانت عند سيلول عند انيمال ولا فيجيتال ولا n'importe ولا بكتيري ولا لا ممبران بلازميك هي اللي تكونترولي هاد لي زيشونج. جميع حاجه تدخل لا سيلول جميع حاجه تخرج. الحاجه اللي لازم نعرفوها سي كو 60% ولا 60% من لا ممبران بلازميك راح يكون دي بروتيين و 40% راح يكون دي ليبيد. اذا جينا نشوفوا لا ممبران بلازميك لهنا راح نلقاوها هذه هي لا ممبران بلازميك. خلاص هذا الغشاء هذا هو لما يسمى بلا ممبران بلازميك. سي بون. اسكو كاينه اون كيسيون؟ اسكو فهمتوا لي كامل وشنو هي لا ممبران بلازميك؟ وي تري تري بيان. واحد ما عنده كيستيون، واحد ما عنده اضافه، واحد ما قولوا لي كيما نقولوا ما تحشموش. سي بون نافونسيو. حنا قالت لنا 52 بروتين و 8% وي سكر. كاين حنا قالت
واش قالت لكم؟ ما درتيش على لي سكر. قلنا حنايا 52 بروتيين و8 سكريات و40% ليبيد. وي ولا اسكو نقولوا هكاك ولا نقولوا هكا؟ وي انا باش نبسطها لكم عطيتكم اون جينيرال مي بيان سور راح يكون كاين شويه ديفيرونس بين لي سيلول فهمتوني دونك اذا تبدلوا شويه واحد باغ اكزومبل ينقصوا يقول لك 52 مع باليش انا مع لي ليبيد ان بورسونتاج وكاين اللي يزيدوا لي سكر المهم لو توتال يكون 100% معناتها كي تجمعوا بروتيين ليبيد سكر يكونوا 100% مي النسب هذو بيان سور راح تتفاوت بتاتخ راح يكون بين سيلول وسيلول عند انسان وانسان البورسونتاج هذا يتبدل فهمتوني مي اون جينيرال راح يكون اغلبيه حنا واش حبينا نقولوا انا واش حبيت نقول لكم كي قلت لكم 60% و40% حبي يقول اغلبيه الممبران بلازميك عند نيمبورت كال سيلول راح تكون بروتيين بالدرجه الثانيه ما يهمناش الرقم راح يكون ليبيد وفي الدرجه الاخيره راح يكونوا دي سكر هذا هو واش حبيت نقول بالاسمو هذوما بلي شيفر هذوما مي بعد كل واحد يبدل شويه شويه على حسب واش نقولوا على حسب واش قرا ولا على حسب المرجع تاعو ولا لو ليفر اللي دا منه لانفورماسيون سي بون نكملوا وي مدام. تري بيان هاي نروحوا نكملوا فوالا قلنا قبل ما نبداو نعاود نراجعوا واحد العفسه خفيفه درناها لا سيونس باسي ولا درناها المره اللي فاتت وشنو هي هاد العفسه هي اسمحوا لي دقيقه فوالا وشنو هي العفسه هذه هي لي تيب تاع الميكروسكوب اللي عندنا قلنا بالدرجه الاولى طونكو رانا في لابوغاتوار سوا رانا دي ميدسان ولا رانا دي بيولوجيست ولا دي تكنيسيان د لابو راح نتعرفوا ولا راح نتلاقاو في المشوار تاعنا ولا في الطريق تاعنا بدو تيب تاع الميكروسكوب راح نتلاقاو بالميكروسكوب الكترونيك ونتلاقاو بالميكروسكوب فوتونيك وكل واحد نستعملوه في عفسه شفاولي باللي الميكروسكوب فوتونيك هو المجهر الضوئي تلاقيناه في الليسي وشفناه في الليسي هذا كيفاش يخدم اباز دي فوتون يخدم بالفوتونات الضوئيه علاه اسمه المجهر الضوئي والميكروسكوب الكترونيك يخدم اباز دي زيليكترون هذا هو الفرق بين الالكترونيك وبين الفوتونيك الفوتونيك تلقاوه صغير والفوتونيك ولا والالكترونيك باردون تلقاوه كبير ولاصق فيه بيسي واكسيتيرا ماتريال تقدروا تقولوا شويه خشين خلاص ابري هذا الميكروسكوب الكترونيك نستعملوا فيه دو تكنيك ولا باش نرياليزي ولا باش نشوفوا في الميكروسكوب هذا نستعملوا دو تكنيك نستعملوا لا تكنيك ميكروسكوبي نقولها ميكروسكوبي الكترونيك ابالياج دوك نقول لكم شنو هي ونستعملوا لا ميكروسكوبي الكترونيك كوبيو لي الميكرو هذا باسكو راهو يزف فوالا قلنا في الميكروسكوب الكترونيك شفاو هذا ميكروسكوب ولا تكنيك اللي تسمح لنا باش نشوفوا في هذا الميكروسكوب نزقيو لها ميكروسكوبي الكترونيك بالياج ميكروسكوبي الكترونيك ترانسميسيون معناتها نرياليزيو هاد زوج عفايس ولا هاد لي دو تكنيك باش نقدروا نشوفوا بالميكروسكوب الكترونيك او في الميكروسكوب ولا بالميكروسكوب فوتونيك نديروا دي تكنيك دو كولوراسيون نديروا دي تكنيك تاع التلوين اذا قريتوا ولا شفيتوا في لو كور سا ديبون لو بروف تاعكم الا قالها لكم ولا لا كيما لا كولوراسيون دو غرام سوا بوزيتيف ولا نيجاتيف باش نشوفوا البكتيري اسكو لا باروا تاعها راهي خشينه ولا لا لا كولوراسيون تاع لونكر دو شين اذا تشفاولها دونك هذا نوع من التلوين نلونوا به الخلايا باش نقدروا نشوفوهم تحت الميكروسكوب فوتونيك باسكو جينيرالمون يقدروا يكونوا ترونسبارون ولي دو تكنيك اللي نستعملوهم مع الميكروسكوب الكترونيك قلنا ابالياج يا ترانسميسيون اسكو فرقتوا لي بين هاد الزوج باش نروح نكسبليكي لكم البالياج و ترانسميسيون وي مدام. سي بون تري بيان هيا نروحوا لي تكنيك فوالا
les techniques utilisées في الميكروسكوب الكترونيك دوك نساو لي شويه الميكروسكوب فوتونيك ندخلوا للميكروسكوب الكترونيك في الميكروسكوب الكترونيك باردون لي تكنيك ولا لا تكنيك واسمها MEB سي اون ابريفياسيون تاع واش تاع ميكروسكوبي الكترونيك بالياج نقدر نقرب لكم دونك ما على باليش الا جبت لكم الترجمه الحرفيه ولا لا بصح تقنيه المسح نزقيو لها تقنيه المسح معناتها نمسحوا الاجسام باش تعطينا صوره ثلاثيه الابعاد هذا هو واش معناتها ميكروسكوبي الكترونيك بالياج شوفوا هنايا كنتوا تشوفوا في التصويره كيفاش راهي تبان لانسكت هذه راهي تبان بصوره ثلاثيه الابعاد خلاص لي ديمونسيون تاعها كامل تقريبا راهم يبانوا هاد الاخر ما باليش اذا فرقتوا باللي هذا راس تاع ما باليش كاش نمله ولا المهم راس تاع انسكت وخلاص راهو باين بصوره ثلاثيه الابعاد لا ميكروسكوبي الكترونيك ا بالياج ou scanning electron microscopy en anglais est une technique de microscopie électronique capable de produire des images واش قادره هاد لا تكنيك قادره على صنع ولا قادره على تصنيع صور en haute résolution قادره على تصنيع صور بدقه عاليه لواش la surface تاع l'échantillon اللي راهو عندنا en haute résolution de la surface d'un échantillon en utilisant le principe des interactions électron-matière. واش حب يقول؟ حب يقول هاد لا تكنيك تسمح لنا باش نصوروا الماتريال اللي راهو عندنا ولا لا ماتيير ولا نيمبورت كال افسا رانا نشوفوها باي تقنيه ولا تحت اي لا باز تاع واش لا باز دو كوا لا باز تاع كيما نقولوا التفاعل لا باز تاع التفاعل بين الالكترونات اللي يخرجوا من الميكروسكوب ولا ماتيير شغل الالكترونات هذوك يصرى لهم ارتداد كيرتدوا على الماتيير اللي راهي عندنا ورانا حابين نشوفوها يشكلوا لنا هذه الصوره ثلاثيه الابعاد سي بون لا ميكروسكوبي الكترونيك ا بالياج est une technique de microscopie électronique capable de produire des images en haute résolution de la surface d'un échantillon en utilisant le principe des interactions entre électrons ou la matière. C'est bon? Madame, oui. يقدروا يقولوا لنا اعطونا زعما دي ديفينيسيون هكا تاع الام او بي ولا الام لا هو ما يقولوناش عطونا ديفينيسيون مي بصح انتيا يقدروا يقولوا لك انا جايين يقدروا يقولوا لك اعطيني لا ستركتور ولا لولترا ستركتور باغ اكزومبل تاع لا ممبران بلازميك دونك انت الا ما كنتيش تفرقي بين لا ستركتور والولترا ستركتور كيفاش راح تعرفي وشنو هي لا ستركتور تاع الممبران بلازميك فهمتيني اي اوسي في التي بي يمدوا لكم دي ميكروغرافي وهاد لي ميكروغرافي وكان ما تكونيش تعرفي هذه الصوره ثلاثيه الابعاد واسمها تنشاف بالميكروسكوب الكترونيك ولا تنشاف بالميكروسكوب فوتونيك واوسي يسقسوكم يقولوا لكم واش من تكنيك خاطش في التي بي كيديروا بعد لي كونترول ولا لي انتروغاسيون يوريكم دي ميكروغرافي ويقولوا لكم هذه باش ديناها بالالكترونيك ولا بالفوتونيك ومن بعد نتوما تقولوا لهم باغ اكزومبل بالالكترونيك ومن بعد يقولوا لكم خديناها بلا ميكروسكوب الكترونيك بالياج ولا ترانسميسيون فهمتوني لا ديفيرونس كيفاش وي مدام فوالا وهذه اوسي تقدروا تقولوا مازلنا في لو ميم تيرم سي باغاج لي شابيتر اللي راهم جايين باش اشاك فوا نقعد نقول لكم ستركتور سي بون غير نقول لكم ستركتور يروح راسكم ديريكت الميكروسكوب فوتونيك حاب يقول رانا نشوفوه في البنيه ومن بعد نقول لكم كي نقول لكم لولترا ستركتور حاب يقول ما فوق البنيه ومن بعد ما فوق البنيه راسكم سي بون يمحي الكترونيك يمحي الميكروسكوب فوتونيك ويروح للميكروسكوب الكترونيك ابخي نوري لكم لا فوتو اذا شفتوها ثلاثيه الابعاد قولوا ميكروسكوبي الكترونيك بالياج لا تكنيك ولا شفتوها صوره نورمال كيما هذه صوره عاديه تبين ما فوق البنيه ما توليش ميكروسكوبي الكترونيك بالياج تولي ترانسميسيون يولي مسح شغل غير من الفوق ماشي ثلاثي الابعاد اسكو سي بون مدام وي ميرسي بلا مزيان ما كاش مشكل دونك نشوفوا برك لي كيسيون دقيقه واش قالوا لي هنايا وي هما اللي يرمزوا لهم ام او و ام او دونك الميكروسكوب
الجهاز الماتيريال ميكروسكوب فوتونيك نسقيو له MO، ولا الميكروسكوب اوبتيك نسقيو له، ولا عندنا اوسي الميكروسكوب الكترونيك نرمزوا له ME. ولي تكنيك تاع الميكروسكوب الكترونيك هي تاع البالاياج وترانسميسيون. نورمالمون جاوبتك يسرى، نورمالمون جاوبتك. نو الام او تي والام او بي ماشي ميكروسكوب فوتونيك الكترونيك. ما راني نسمع والو. ماما كنت تسمعوا كي كاين صوت. نسقسيك معليش. وي بيان سور. الو. وي راني نسمع. وي حبيت نسقسيك على قلتينا اون 3 دي سي فوتونيك ميكروسكوب فوتونيك. نو الكترونيك من 3 دي الكترونيك. وي هاو من اسمها لا تكنيك باينه ميكروسكوبي الكترونيك ا ترانسميسيون. حبي يقول واللي قلتينا جوست من الفوقه ميكروسكوب الكترونيك بالاياج. لا المسح الثلاثي الابعاد اللي هو ميكروسكوبي الكترونيك ا بالاياج، هذا هو المسح الثلاثي الابعاد. هذه سي اون 3 دي. وي داكور. والميكروسكوبي الكترونيك ا ترانسميسيون هذا كيما هاد لا فوتو اللي راكم تشوفوها لهنايا. داكور جوست من الفوقه جوست من الفوق هذا ما كان. هاد لي دو داكور والبالاياج ولا ترانسميسيون واش من الميكروسكوب نستعملوا فيها؟ نستعملوا فيها ميكروسكوب الكترونيك. الكترونيك وي. فوالا هذا ما كان. داكور ميرسي. لا مزيان. J'ai pas compris la différence entre balayage et l'autre. سارة تقدري تعاودي تكتبي لي ميساج واحد اخر اسكو فهمتي دوكا ولا نعاود لك؟ سي بون راني فهمتها دوكا كي شرحتي لها ميرسي. تري بيان ما كاش مشكل. سيل تو بلي كونوا تسمعوا والبروبليم من عندي. نورمالمون كامل راهم يسمعوا. J'ai pas compris la différence entre balayage et l'autre. Normalement c'est bon. راهم يسمعوا نورمال. Les micros راهم مفتوحين مادام راهم يهضروا. Prof, j'ai une question. Oui. Le microscope photonique, c'est quoi? Le microscope photonique. Oui. Le microscope photonique عنده اسم واحد اخر هو الميكروسكوب اوبتيك، بالعربيه هو المجهر الضوئي اللي تلاقينا به في الليسي، اللي هو هذا. سمحي لي دوك نوريه لك. اللي هو هذا. هذا سي بون شفتيه؟ Oui, merci. لا مزيان. هاولي نزيد نعطيك ليش. وي تقطع. Le même que optique. وي ميكروسكوب فوتونيك هو الاوبتيك سي لا ميم شوز نرمزوا له MO. Le microscope optique, on peut voir la membrane plasmique باش بالميكروسكوب avec اوبتيك l'optique. Oui. نقدر نقول لك ايه نقدر نقول لك لا. دوك نجيو نفهموا على حسب الغروسيسمون نو. فوالا على حسب الغروسيسمون نقدر نقول لك ايه نقدر نقول لك لا. C'est quoi le grossissement? الغروسيسمون لازم نروحوا ل 400، لازم نروحوا نكبروا بزاف. Oui, فهمت. وهذا بلا مزيان ميكروسكوب يعني نسقسي. وي بيان سور لا ستركتور قلتينا بالفوتونيك ميكروسكوب فوتونيك والالترا ستركتور قلتينا بالالكترونيك سي سا. وي داكور هذا ما كان. لا مزيان ميرسي. لا مزيان ما كاش مشكل. هاني كتبت لكم هنا هذا باردون هذا ME خلاص. فرقوا لي الله يعيشكم هادوما دي ميكروسكوب، هدايا ماتريال سي بون هذا ماتريال، والاخرين هنايا اللي قلت لكم قسمت لكم هكا باردون
باردون قلت لكم باللي فرقوا لي بين هادوما سي ان ماتريال. خلاص الماتريال هدايا عندنا ميكروسكوب فوتونيك وميكروسكوب الكترونيك، وهادوما الاخرين هذا الديابو هذه الدوزيام تاع هذا ديابو وديابو اللي موراها، هادوما لي تكنيك والطرق اللي نستعملوهم باش نشوفوا بالميكروسكوب الكترونيك. وي ما هو ما ميكروسكوب الكترونيك نقدروا نشوفوا بالبالياج ولا ترانسميسيون؟ وي انا تحسبت لي دو كل واحد وحده. لا يا اخي قلت لكم الميكروسكوب الكترونيك بلا مزيه. شوفي الميكروسكوب فوتونيك تخيلي انت راكي تستعملي مجهر ضوئي، المجهر الضوئي هذايا ما تحتاجيش تستعملي كاش تكنيك هكا كبيره وعريضه، تستعملي كولوراسيون تلوين برك. جميع ميكروسكوب تجي تستعمليه لازم تستعملي معاه تكنيك باش ترجع لك لي موليكول تاعك ولا ترجع لك الماتريال ولا لي شونتيون اللي راكي حابه تشوفيه ترجعه لك باين. دونك تستعملي كولوراسيون في الميكروسكوب اوبتيك ولا فوتونيك، تستعملي كولوراسيون. عطيت لكم اكزامبل في لا كولوراسيون دو غرام بوزيتيف ولا نيجاتيف. لونكر دو شين نستعملوا لونكر دو شين شغل واحد القرعه هكا غوز نفرغوها على لي شونتيون تاعنا. اذا كانت بكتيري غرام بوزيتيف تتلون بالفيولي ولا كانت نيجاتيف تتلون بالغاز، ونشوفوها تحت الميكروسكوب فوتونيك. Prof, j'ai une question. La gramme positif et la gramme négatif. تقدري تزيدينا شغل des informations sur ce sujet؟ خلاص ما كاش مشكل. واش رايك وكان نبعثها لكم في تيليجرام، ندير لكم بتيت فيديو تاع دقيقه ولا 2 دقائق نبعثها لكم في تيليجرام ونفريو هاد الحكايه. خير وي هكذا باش كيما نقولوا باش ما نخلطوش لي زانفورماسيون. بروفيتيو هي فوالا. يعني كيفاش واش الفايده كي نصنفوهم غرام بوزيتيف ونيجاتيف؟ جوغ عندهم دي كاركتيرستيك ولا باش تعرفي لا كلاسيفيكاسيون تاع البكتيري تاعك، باش تعرفي الاسم تاع البكتيري تاعك. انت كي تكوني في لابو راح تشوفي لا بكتيري باغ اكزومبل، راح عندك باسيون عنده اون بكتيري والبكتيري هذيك انت ما تعرفيهاش وشنو هي، تشوفيها تحت الميكروسكوب بصح تبقاي شاكه يا ربي هذه ولا اسمها هذه. بيان سور باش الميدسان باش انت تقولي للميدسان باللي عنده بكتيري الفلانيه والميدسان يكتب له دواء على حسب لا بكتيري اللي عنده. دونك لازم تكون على بالك واش من لا بكتيري باش ما تغلطيش الميدسان في الدواء. فهمتوني؟ معناتها انت باش ما تغلطيش كي تشوفيها باش تزيدي تتاكدي تزيدي ديري كولوراسيون. الا لقيتي لا كولور هذيك خلاص تعرفي بلي فوالا هذيك هي لا بكتيري اللي كتحوسي عليها. ولا لقيتي لا كولوراسيون واحده اخرى قولي لا بيتيت راني غلطت. داكور فيديو ونواسيكم وتوت فاصون هاد لي نوسيون هاد العفايس تزيدوا تعلموهم بيان في السطاج. كي ديروا السطاج تاعكم راح تزيدوا تعلموهم كيما نقولوا يزيدوا يترسخوا في بالكم مليح. داكور. اسكو سي بون فرقتولي؟ سي بون فرقتولي بين الماتيريال ميكروسكوب فوتونيك واوبتيك وفرقتولي بين لي تكنيك تاع الميكروسكوب الكترونيك. تري بيان. في الالكترونيك ما نديروش كولوراسيون ياك؟ لا في الالكترونيك ما نديروش كولوراسيون. في الالكترونيك باردون يا اخي قلت لكم عندكم ميكروسكوبي الكترونيك بالياج وترانسميسيون. هاد لي دو تكنيك. بالياج تصور صور ثلاثيه الابعاد هايديك، هادوما لي تكنيك تاع الميكروسكوب الكترونيك. قلنا الميكروسكوبي الكترونيك بالياج est une technique de microscopie électronique capable de produire des images en haute résolution بدقة عالية تعمل على la surface تاع l'échantillon. هاوليك la surface تاع l'échantillon. أنا هاد l'échantillon جبت انسكت وحطيتها تحت الوسمه، حطيتها تحت الميكروسكوب الكترونيك. en utilisant le principe des interactions entre électrons ou matière كي يصرى تفاعل بين l'échantillon تاعي والالكترونات، ومن بعد الالكترونات يرتدوا على الميكروسكوب تاعي نولي نشوف هذه الصوره ثلاثيه الابعاد. هذه البالياج. ترانسميسيون نشوفوا التصويره عادي
نورمال كيما هذه راكم تشوفوا فيها هنايا، رانا نشوفوا فيما فوق البنيه تاع اون سيلول. قلنا لا ميكروسكوبي électronique à transmission est une technique de microscopie où un faisceau électronique واش يصرالو يترافيرسي ليشونتيون. فيسو معناتها حزمه من الالكترونات تمر تشفاو في البالياج. في البالياج كان يصرى ارتداد تاع الالكترونات، سي بور سا تتكون صوره ثلاثيه الابعاد. بصح هاد الخطره لا هاد الخطره لا يصرى عبور تجوز الالكترون يجوز لي زيليكترون يجوزوا كامل على لا سيلول. خلاص وي مادام. سي بون. اسكو فرقتوا؟ قلنا هذه تصويره عاديه والاخرى بالياج شفاو بالياج بالياج بس مي الترانسميسيون يعطينا صورة تكون عادية، وحده 3 ديمونسيون الاخرى 2 ديمونسيون. هذا ما كان وحده يرتد فيها الالكترونات، يصرى ارتداد للالكترونات وبالتالي تولي لنا صوره ثلاثيه الابعاد باردون. وهذه لا يصرى عبور ولا مرور للالكترونات. خلاص لي فوسو الكترونيك ترافيرس لا سيلول تاعنا ولا ليشونتيون. حنا خلينا نقولوا ماشي شرط لا سيلول. دونك رانا في بيولوجي سيلولار حب يقول ليشونتيون توجور راح يكون لا سيلول. سي بون. وقتها نستعملوا التقنيه تاع الام او تي والام كيفاش؟ وقتها نستعملوا التقنيه تاع الام او تي والام او بي. هما يورونا تصويره. الا شتي تصويره هكذا ثنائيه الابعاد تقولي ام او تي ميكروسكوبي الكترونيك ا ترانسميسيون. ونهار تشوفي صوره ثلاثيه الابعاد معناتها كي درتي مسح ميكروسكوبي الكترونيك بالياج. خلاص سي بون. فرقتوا لي بين هاد الزوج. تري بيان. راكم تقولوا لي كلير. تري بيان. هيا نروحوا فوتو واش معناتها ولا واش شنو هي لا ستركتور اي لو ترا ستركتور. حنا في لو شابيتر على واش رانا نهضروا على لا ممبران بلازميك. كي رانا نهضروا على لا ممبران بلازميك حب يقول البنيه يا اخي كيما نقولوا وريتها لكم البارح. البنيه هي لا ستركتور، اكتبوها قدامكم. البنيه هي لا ستركتور وما فوق البنيه هي لو ترا ستركتور. البنيه حب يقول راح نشوفوها من الفوق برك، وما فوق البنيه حب يقول راح نزوميو راح ندخلوا لداخل. كي سقسونا بروف يحط لنا في كيسيون ديكزامان ولا في الكلاس يسقسينا وشنو هي لا ستركتور تاع لا ممبران بلازميك. شوفوا لي لا فوتو هنايا كيفاش راكم تشوفوها خط كحل. اي بان اذا سقسانا وشنو هي لا ستركتور تاع لا ممبران بلازميك نقولوا لاباري كوم اون زون دونس qui sépare le milieu extracellulaire de milieu intracellulaire ou la cytoplasme. La structure de la membrane plasmique, c'est une zone dense. نقطة. بالعربية بنية الغشاء الهيولي هو خط أسود. هذا مكان. سي بون فهمتوا؟ Oui, c'est bon. très bien. Oui. معليش تعاوديها. دوك نعاودها. وي عطوني لي كي يقولوا لنا زعما باغ اكزومبل هذه التصويره 2 ديمونسيون تكون 2 ديمونسيون قداش نقولوا اسكو راهي بالام او تي ولا الام او اوبتيك باسكو علاش في زوج شغل 2 ديمونسيون في زوج حيصير لهم شغل لي زيليكترون يجوزوا فوالا. دوك نقول لك لا ديفيرونس. راكي تشوفي لهنايا لا فوتو راكي تشوفي شغل قاطي راهي منقطه. راكو تسمعوا فيا؟ وي مادام انا نسمع. راكو تشوفوا هنايا راهي منقطه. هذوك النقاطي وشنو هما؟ دي زيليكترون. الالكترونات كي ارتدت ومادام الكترونات معناتها راكي في الميكروسكوب الكترونيك. الميكروسكوب فوتونيك نامو ديري فور غروسيسمون راح تبان لك زون دونس راح تبان لك بصح ما تبانلكش كلير كيما هذه. واش تبان لك هكا باينه تبان لك ويبان خط صح يبان خط شغل مديسيني باليد. نورمالمون شفتو في تي بي بالميكروسكوب بالميكروسكوب فوتونيك باردون باش اذا لحقتو ولا لا مي مازال ما درناش ميم با تي
مازال ما بديتوش. وي معليش سي با Oui, غراف. c'est la semaine prochaine. ابوبري شفتو في يوتيوب، شفتو في الليسي بالميكروسكوب فوتونيك. لا ابوبري شفتو تفكروا تلقاو باللي فوالا مرسوم خط. ما شليتي بي اسمها لا سومان بروشين. معليش سي با غراف معليش. المهم واش حبيتكم انايا تفهموني كو الميكروسكوب اوبتيك ماحش تقدروا تلحقوا لهذه الدقه هذه تاع راكو خلاص بريسك راح تشوفوا الكل كيما نقولوا كل جهه تاع لا ممبران بلازميك. صح ماشي قلنا ستركتور نديروها بميكروسكوب فوتونيك. وي نديروها بالميكروسكوب فوتونيك. انا حطيت لكم تصويره تاع الميكروسكوب الكترونيك باش تبان لكم، فهمتوني؟ داكوغ تسمى هذه لا فوتو واحد لا فوتو تاع الميكروسكوب فوتونيك لا رومبلاس بالك. وي هذا مكان بس الاخرين حوست عليهم لقيت بلي ما شغل ماشي باينين بيان كوم باش تبان لي باش نفهموا هذه باش نفهموا. فوالا دوك هنا كيقول لكم اون زون دونس صح راكم تشوفوا اون زون دونس راح تشوفوا هكا برك. داكوغ هذا مكان في واحد يدخل وكنشاف غير لي نوسيون اللي عطيتهم لكم قبيله. نقول له هاد لا فوتو تاع واش؟ نقول له هاد لا فوتو تاع واش؟ يقول لي هذه ميكروسكوبي الكترونيك. وصح عنده الحق ميكروسكوبي الكترونيك صح. مي حنايا كيما نقولوا حطيناها جوست باش نفهموا واش معناتها لا نوسيون تاع اون زون دونس. معناتها اذا سالتكم لا ستركتور تاع لا ممبران بلازميك باش نشوفوها بالميكروسكوب فوتونيك صح. وكيفاش نشوفوها كوم اون زون دونس. Oui. Par le milieu extracellulaire de milieu intracellulaire. D'accord, merci. مزيان. كملنا مع لا ستركتور. سي بون كملنا مع لا ستركتور نروحوا للالترا ستركتور. الالترا ستركتور حب يقول حطينا الميكروسكوب فوتونيك دو كوتي ورحنا درنا تكنيك تاع ميكروسكوبي الكترونيك ترانسميسيون. حب يقول راح نشوفوها اون 2 دي ما نقدروش نشوفوها اون 3 دي. حنشوفوها اون 2 دي علاش؟ باسكو استعملنا التقنيه تاع ميكروسكوبي الكترونيك ترانسميسيون. كي نزوميو كيفاش نشوفوها جايه على شكل 3 وريقات. هذا لو تيرم بالعربيه بصح بالفرنسي نقولوا للترا ستركتور دو la membrane plasmique elle apparaît على الشكل التالي يكون تري لاميلير 3 ورقات. الورقات هذو اسمهم الاولى نسميوها فeuille dense externe، دوزيام نسميوها feuille clair، والطروازيام نسميوها feuille dense interne. الورقه كيفاش نقولوا الورقه السوداء الاولى والورقه كما نقولوا الشفافه والورقه الاخرى الداخليه. خلاص درت لكم الشيما هنا باش تفهموا. هاوليك لو ميليو انتراسيلولير معناتها هذا اللي راهو هنايا هذا هو الوسط الداخلي تاع لا سيلول نسقيو له لو ميليو انتراسيلولير، وهذا هو الوسط الخارجي لو ميليو اكستراسيلولير. سي بون هذا لو ميليو انتراسيلولير والميليو اكستراسيلولير باش قلنا مفروغين بلا ممبران بلازميك. هذا الصفر وهذا الفراغ وهذا الصفر كومبلي ممبران بلازميك. سي بور سا قلت لكم باللي لا ستركتور والالترا ستركتور تاع لا ممبران بلازميك ماهمش كيف في لا ستركتور البنيه تاعها سي اون زون دونس تبان لنا كخط اسود. ما فوق البنيه تاعها تولي تبان لنا ماشي خط اسود، ما توليش تبان لنا اون زون دونس، تولي تبان لنا تري لاميلير، تولي تبان لنا 3 فeuillets. هذا لو فeuillet sombre ولا لو فeuillet dense externe باسكو جاي من لو كوتي اكسترا سيلولير، وهذا لو فeuillet clair اللي يكون بارد ماشي حامق ما يبانش بيان، وهذا لو فeuillet sombre intracellulaire ولا لو فeuillet sombre interne. دوك نشوفوا ليبيسور شحال الدرجه تاع السمك تاعهم. هذا 2 نانومتر هذا 2 نانومتر، هذا الوسطاني 3.5 نانومتر، وهذا 2 نانومتر. معناتها ليبيسور كامل تاع لا ممبران بلازميك هي 7.5 نانومتر. خلاص
3 4 5 6 7 ونص كي نحسبوها كامل. هيا نديرو ريكابيتولاسيون باش نسمع لي كيسيون تاعك. قلنا la structure de la membrane plasmique elle apparaît comme une zone dense qui sépare le milieu extracellulaire du milieu intracellulaire. Et l'ultrastructure de la membrane plasmique avec le microscope électronique à transmission, elle est, اسمعوا les notions, très lamellaire, très partite ou la très stratifiée. ما شفيتوش على الزوج الاخرين هما كامل معناتها 3 ورقات وكاع بالعربيه ومعناتها 3 ورقات بصح اللي نشفاو عليه ولا اللي ساهل نقولوا تري لاميلير ولا قلنا تري بارتيت ولا تري ستراتيفيي. سي بون مدام وي ما نقدرش نقولوا 3 كوش. نقدروا وي وي 3 كوش 3 فويي كيف المهم نتوما فهموا باللي عندكم 3 ورقات ولا 3 طبقات، الطبقه الدخلانيه والطبقه الوسطانيه والطبقه البرانيه. سي بون لا ستركتور l'ultra structure de la membrane plasmique. Oui madame, c'est bon, merci. Très bien. نشوف لي كيسيون تاعكم ونافونسي. في لا ستركتور نديرو بالفوتونيك والultra structure بالالكترونيك. وي شكون هذا اللي سمى روحو ايفون ما على باليش. المهم لا مسمي روحو ايفون. كيف نفرقوا باللي الصوره اللي ماخوذه بالالكترونيك ولا الفوتونيك؟ يا اخي قلت لكم باش نفرقوا على حساب التصويره كيفاش راهي. دونك اذا شفتوا تصويره منقطه راكم تشوفوا هنا تصويره منقطه، هاد التصويره منقطه علاه هذوك النقاط هما الالكترونات. اذا كنا في الميكروسكوب الكترونيك ترانسميسيون قلنا الالكترونات يجوزوا، وإلا كنا في الميكروسكوب الكترونيك بالاج الالكترونات يرتدوا. صافي في كلتا الاحوال ميكروسكوب الكترونيك تشوفوا نقاطي هاكو تشوفوا منقطه واللي راح يديروا تي بي دوك تولوا في التي بي حتى كديسينيو لا سيلول يقول لكم نقطوها. علاه يقولوا لكم نقطوها؟ يقولوا لكم نقطوها على جال باش تتفهموا بلي راكم تستعملوا في الميكروسكوب الكترونيك. سي بون هنا ما راحش نستعملوا ميكروسكوب فوتونيك في l'ultra structure، رانا نشوفوا بسك في الماء فوق البنيه، نستعملوه غير في لا ستركتور. سي بون فهمتيني؟ وي فهمت. تري بيان. شكون عنده كيسيون باش نفوتوا؟ يا اخي من بعد انا قلت لكم باللي هذه التصويره اللي راني دايرتها هنايا باينه، نتوما كي تشوفوها تتهفوا تقولوا علاش حطيتها لنا في لا ستركتور، نتوما تتهفوا بصح هي لا راكو جوست هذه راهي ماخوذه بالميكروسكوب الكترونيك. انا درتها لكم في لا ستركتور بالعاني باش تشوفوا لا زوندونس. هذا ما كان مي هي نورمالمون نحيها لكم وندير لكم سيلول خط ديريكت مستقيم كما يقولوا. واش قالت لي ستركتور في الام او؟ وي ستركتور في الام او والالترا ستركتور في الام او. وي انا ما درتش الشابيتر 1 اللي درتيه البارح، حبيت نسقسيك اسكو صح حذفوها من البروغرام هذا العام في اليو اس تي اش بي. قلت لكم يا اون بوسيبيليتي باش ينحوه باسكو سي دي نوسيون دو باز. هذه الحاجه الاولى وكشغل تقدروا تقولوا فيها بديهيه ولا بليبار دو طون ما يطيحوش عليه لي كاستيون. مي باش تفهموا لو غيست تاع لي شابيتر لازم يكونوا عندكم هذوك لي نوسيون دو باز. دوك هنا انا كي راني فهمكم لا ستركتور والالترا ستركتور في راسكم ما كوش تبوزيو لي كاستيون على بالكم باللي راكم في لا ممبران بلازميك. لا ممبران بلازميك عند من جايه عند لي سيلول تاع من تاع لي اوكاريوت وتاع لي بروكاريوت. لي اوكاريوت ولي بروكاريوت وشنو هما الزوج انواع ولا الزوج لي غاني لي ينغلوبيو كامل لي زيتر فيفون. معناتها خلاص راكم في لو بون شومان. سي بون خديجه اسكو فهمتيني؟ داكور ميرسي مدام. بلا مزيه. هيا نكملوا. صح دوكا كملنا يا اخي لا ستركتور. يا اخي قلت لكم ندرسوها على زوج، ندرسوها بالميكروسكوب الكترونيك ترانسميسيون. هاني درتها لكم كيفاش تبان. كي نسقسيكم كيفاش تبان واش تقولوا لي كيفاش تبان؟
très lamellaire. Très bien, تبان très lamellaire. دوكا كملنا مع الالكترونيك نروحوا الكترونيك ترانسميسيون نروحوا للبالاياج. بالاياج وي بالاياج المسح الضوء المسح فوالا. وكي يقولوا مسح واش معناتها؟ راح نزيدوا نزوميو، راح نزيدوا نتعمقوا، ناغرونديو وين فوالا حنزيدوا نتعمقوا. كي نزيدوا نتعمقوا واش نلقاوها؟ نلقاوها مكونه من دي كومبارتيمون، مكونه من واحد العفايس. خلاص مي اذا سقساونا لا ستركتور تاع لا ممبران بلازميك وشنو هي؟ سي اون زون دونس. l'ultra structure de la membrane plasmique. بصح l'ultra structure باش يقول لي بالميكروسكوب الكترونيك ترانسميسيون، نقولوا تبان تري لاميلير. ومن بعد يسقسيني بصح والميكروسكوب الكترونيك بالاياج كيفاش تبان؟ هنايا نقول له بلي تبان هكذا. Elle est formée de deux hémimembranes. هذه لازم تحطوها في راسكم. L'ultrastructure de la membrane plasmique بالميكروسكوبي الكترونيك بالاياج elle apparaît على هذا الشكل، تكون ايمي ممبران معناتها دومي ممبران معناتها نصف غشاء. حب يقول لا ممبران بلازميك بالميكروسكوب الكترونيك بالاياج نشوفوها كلي تنقسم لزوج لي ممبران ولا دو ايمي ممبران باسكو هذه كاع يتيك سي اون ممبران، هذه كاع ممبران كي نقسموها هكا على زوج معناتها هذاك الجزء الشفاف اللي راهو في الوسط يتقسم على زوج، نصو يروح مع الفيي دونس اكسترن ونصو يروح مع الفيي دونس interne. C'est bon. Elle est formée de deux hémimembranes ou la demi-membrane. L'une est exoplasmique. شوفوا على le terme exoplasmique معناتها extracellulaire ولا معناتها le côté extérieur. ou externe إلا ما شفيتوش على exoplasmique شفاو على externe. Et l'autre est protoplasmique. علاه protoplasmique بس جاي لداخل. هادوما دي نونسيون فورس تقراوهم وتعاودوهم ماشي لازم تحفظوهم مي ما تتهفوش الا غيروا لكم المصطلح ولا ما تتهفوش الا بدلوا لكم لا نونسيون. قلنا elle est formée de deux hémimembranes. L'une est exoplasmique et l'autre ou la externe et l'autre est protoplasmique ou interne, dans lesquelles sont insérées des particules globulaires intramembranaires. كي قسمناها على زوج لا ممبران بلازميك قسمناها على زوج، قلنا باللي لقينا كوتي اكستيريور وكوتي انتيريور ولونا دو ايمي ممبران زوج انصاف اغشيه. وهذا الانصاف الاغشيه في زوج واش نلقاو فيهم؟ تتخللهم دي موليكول هايليك موليكول هايليك موليكول هايليك موليكول. كيفاش نسموهم هاد لي موليكول؟ نزقيو لهم دي موليكول غلوبولير ولا دي بارتيكول غلوبولير. خلاص هاد لي موليكول هادو الجزيئات هادو ما نزقيو لهم دي بارتيكول غلوبولير في داخلها تتخللها دي بارتيكول غلوبولير انتراممبرانير معناتها شغل جايه لداخل انتراممبرانير. Ces particules ont une répartition et une densité différentes dans les deux hémimembranes. معناتها التركيز تاع لي بارتيكول هادو في الجزء العلوي ولا الجزء ولا لو كوتي اكسترن يكون مختلف على لو كوتي انترن. شوفوا هنا وي لو كان نقولوا زعما سون انسيري دي بروتيين ما نقولوش دي بارتيكول بس لا بلوبار تاع لي بارتيكول هادوما ماشي دي بروتيين مخلطين، قادر يكونوا دي فوسفوليبيد، دي بروتيين مخلطين مع دي سكر، قادر يكون كوليسترول، قادر يكون ستيغماستيرول، قادر يكون بزاف عفايس. صافي حنا باش ما نقولوش بروتيين ولا ليبيد ولا جلوسيد واش سميناهم كاع مع بعض دي بارتيكول غلوبولار. فهمتيني؟ فهمتيني؟ وي مدام فهمت. طيب بلا مزيان. سي بارتيكول قلنا بلي عندهم ترتيب ولا تموقع ما يكونش كيف من الفeuille dense عندهم une densité différente dans les deux hémimembranes, d'où la symétrie de la membrane plasmique. يا اخي قريتكم في لو شابيتر البارح قلت لكم بلي لا membrane plasmique elle est asymétrique غير متناظره. علاش؟ باسكو الجزيئات اللي يكونوا في هذا لو كوتي
ما راهمش نفسهم الجزيئات اللي راح يكونوا في هذا لو كوتي. راكم تشوفوا هذه الجزيئه ولا هذه البارتيكول جلوبولار، باش نحي لكم العربيه بالعقل تولوا تنساو لي تيرم هادو. هاد لي بارتيكول جلوبولار من لو كوتي اكستيريور حتى الكوتي انتيريور، ولا من الميليو اكسترا سيلولار حتى الانترا سيلولار. بصح هاد البارتيكول جلوبولار اسكو كاين النظير تاعها؟ ما كاش. معناتها لا ممبران بلازميك كامل ماهيش سيمتريك، ماهيش متناظره، راهي اسيمتريك غير متناظره. اللي كاينه هنا ما كاش هنا، واللي كاينه هنا ما كاش هنا، واللي كاينه هنا ما كاش هنا، اكسيتيرا. سي بور سا قلنا لا ممبران بلازميك elle est asymétrique. نعاودوا نتفكروا. La structure de la membrane plasmique, c'est une zone dense. L'ultrastructure de la membrane plasmique au microscope électronique à transmission, elle est très lamellaire. Ou le microscope électronique à balayage, elle est formée de deux hémimembranes, l'une est exoplasmique et l'autre est protoplasmique, insérées par des particules ou la insérées via des particules globulaires. C'est bon? Les particules globulaires ont une répartition et une densité différentes. Le côté ou l'hémimembrane externe ou l'hémimembrane interne. D'où vient la notion de d'où vient le terme que la membrane plasmique elle est asymétrique. C'est bon? Madame. Très très bien. Retenez bien la structure ou l'ultrastructure. Je vais donner nos questions. Eva. Madame Sksik. Oui. Hadou les deux hémimembranes. Oui. C'est des phospholipides. Oui. D'accord. Oui, des phospholipides مستفين قدام بعضهم وفي بيناتهم ولا داخلهم مزربعين دي بارتيكول جلوبولار. هاد لي بارتيكول جلوبولار قادرين يكونوا دي بروتيين، قادرين يكونوا دي ليبيد، دي جلوسيد، قادرين يكونوا سكريات ولا بروتينات ولا دسم. D'accord, merci. مزية. هادو لي موليكول كيكونوا في لا ممبران نسموهم hétéro macromolécules. Oui, hétéro macromolécules. Hétéro, le terme اللي يفهمنا اللي ما راهمش ماكرو حب يقول كبار، موليكول حب يقول جزيء. مادام مانيش نسمع سيتي فو بلي ما تقولي لهم يغلقوا لي ميكرو باسكو كاين صوت من عندهم مانيش نسمع فيك. شكون اللي راهو فاتح لي الميكرو تاعو سيل فو بلي؟ واسيوه كيما تكونوش تواسموا، كيما تكونوش تهضروا، كوبيو لي ميكرو تاعكم ما تغفلوش عليهم. باسكو انا هنا تبيرتوربيوني، باسكو انا شغل راني حابه نعطيكم لي زانفورماسيون واحد من اخر، وكاين اللي راهم كيما نقولوا بيان كونسونطري بوتيتر يديرونجيهم الزف هذاك. ماشي شرط تكونوا تهضروا مي شغل نحس. سي بون. وي ميرسي مدام. لا مزيان ما كاش مشكل. قادر يعطي لك كيسيون في ليكزامان يقول لك في الممبران بلازميك ماهوش ما غير متناظر. وي يقدر لي باسكو فلويد ماء. تقدري تجاوبي بصح جو بونس با يطرح لك هاد لا كيسيون هكا باش يقدر يقول لك بوركوا لا ممبران بلازميك اي اسيمتريك. هذه هي لا فاصون اللي نشوفها لوجيك يبوزيو لك بها لا كيسيون. انت من بعد ما تقدريش تقولي له بوسك سي اون موزايك فلويد، شغل جاوبتيه اجابه جينيرال بزاف، اجابه بزاف واسعه. كيقول لك اسيمتريك تقولي له بوسك لا ممبران بلازميك تاعنا اللي كيما نقولوا اللي انسيري بار دي بارتيكول جلوبولار اللي ما يكونوش كيما نقولوا متشابهين. مي تقدر تزيديها في الاجابه، تكون عندك بوان زياده خير من نقصان. سي بون نقدر نكمل. هيا نافونسي. صح كملنا مع لا ستركتور والولترا ستركتور. دوكا وين نروحوا؟ دوكا نروحوا لا كومبوزيسيون شيميك. راكم تشوفوا فيها بيان.
وي مدام عجبان كاين وحده بوزات لك كيستيون مدام مدام نستناو نشوفوا واش قالت لي مدام. قالنا البروف في l'ultrastructure on a deux techniques, les coupes minces et les techniques des répliques normalement. Oui صح كاين deux techniques oui في l'ultrastructure بصح هذه في لي بوليكوب اللي عندنا ولا لي نوسيون اللي لازم نعطوهم لكم ما ندخلكمش في هذا الديتاي باسكو هذا الديتاي تشوفوه في التي بي فهمتي. هذا هو وعلاش ما عطيت لكم دي نوسيون دو باز برك باش تعرفوا رانا نمشوا. هذا ما كان اون بليس شغل تفهموا لو موديول كيفاش راهو يمشي. هذا ما كان فهمتوا باسكو عندكم نتوما تي بي وكور. دونك لا كومبوزيسيون شيميك واش معناتها؟ دونك حنا شفنا للستركتور وشفنا لا ستركتور شفناهم من برا. صح انا اللي حابه نعرف التركيب الكيميائي تاع لا ممبران بلازميك تاعنا. التركيب الكيميائي قبل ما نديرو لازم نديرو اون تكنيك يا اخي. باردون على هذا الصوت. قلنا باللي باش نشوفوا لا كومبوزيسيون شيميك ولا التركيب الكيميائي تاع هذا الوسمو، باش نشوفوا التركيب الكيميائي تاع لا ممبران بلازميك تاعنا ونعرفوا مما تتكون كيميائيا. نديروا قبل ليزولمون يا اخي، نديروا قبل كيما نقولوا باش نقولوا ليزولمون نديروا عزل. خلاص العزل هذا كيفاش نديروه؟ ولا من عندنا عدد لا متناهي من الخلايا في الوسط تاعنا ولا في لافي، حنا ناخذوا الخلايا اللي يجونا ساهلين. واش نروحوا نديروا؟ راح نديروا اون اناليز شيميك، نديروا تحليل كيميائي لا ممبران بلازميك. ناخذوا دي سيلول تاع الجلوبول روج سهل نحوهم من اي انسان ولا اي حيوان، نحطوهم في دي تيوب. هاد العفسه راح ديروها بزاف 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 في لي لابو. خلاص معناتها سي بيان كتعرفوها. قلنا نحكموا الدم نديروه في دي تيوب، نحطوه داخل سونتريفوجوز. سونتريفوجوز الا دير لنا لا سونتريفوغاسيون. خلاص لا سونتريفوغاسيون قريتوها في الليسي اسمها الطرد المركزي. سي بون، هذا الطرد المركزي هاوليك نحطوا لي تيوب تاعنا هكذا يكونوا متعاكسين. واش يبداو يديروا؟ هاد الاله تبدا تدور لنا فيهم. كي تبدا تدور لنا فيهم واش يصرى؟ العفايس اللي تقال يهبطوا لتحت واللي خفاف يبقاو الفوق. هذا هو ما يسمى بالطرد المركزي. شوفوا لي بارتيكول تاع الدم كيفاش يكونوا. مدام وي elle s'appelle comment l'appareil اللي نديرو بها la configuration تاع الدم؟ اسمها لا سونتريفوجوز. centrifugeuse. فوالا لا سونتريفوجوز. داكور ميرسي. بلا مزيه. اسمها آلة الطرد المركزي بالعربيه. لا تكنيك تاع ليزولمون هذا، لا تكنيك تاع هاد ليزولمون هاي باينه للترا سونتريفوغاسيون. خلاص ولا لا سونتريفوغاسيون. اذا ما شفتوش على الترا معناتها شغل حاجه زياده بزاف. قلنا باللي سي بون، حكمنا الدم حطيناه في دي تيوب، حطيناه في لا سونتريفوجوز. هاولي كيفاش كان في التيوب، حطيناه لداخل. السونتريفوجوز دوراتو وطونكو لي جلوبول روج تقال يهبطوا لتحت، واللي العفايس الاخرين يبقاو طافيين الفوق. هذه هي لا تكنيك اون جينيرال. ومن بعد بديت تكنيك واحد اخرين وبعفايس واحد اخرين ما ندخلوش في الديتاي. نخرجوا لا ممبران بلازميك ونشوفوها وكيما نقولوا نعالجوها اكسيتيرا. الريزولتا تاع الاناليز شيميك تاعنا. دونك حنا نقراو لا كومبوزيسيون شيميك تاع لا ممبران بلازميك. درنا ليزولمون معناتها درنا له تحليل كيميائي، خرجنا لا ممبران. وي يقدروا يقولوا لنا اعطونا زعما لي زيتاب تاع لي زيلمون. واش يقولوا لكم؟ زعما اعطونا لي زيتاب تاع لي زيلمون. لا ما جو بونس با. هذه اون تكنيك برك باش تعاونكم كي تدخلوا للسطاج ما تكونوش مبحرين. هذا ما كان سي دي نوسيون دو باز. داكور العفسه اللي يقولوا لكم، شوفوا العفسه اللي حيقولوا لكم باللي حيبوزيو لكم اون كاستيون عليها، نقول لكم باللي تيان فوالا هذه طيح في ليكزامان ديريكت باش نتوما كشغل تفطنوا هكا. داكور مزيان. خلاص قلنا باللي فوالا خرجنا لا ممبران بلازميك بلا سونتريفوغاسيون وراح ندرسوا لا كومبوزيسيون شيميك تاعها. نجيو نشوفوا لا كومبوزيسيون شيميك تاع لا ممبران بلازميك، نشوفوها باللي جايه هكذا.
راهي كيفاش جايه هذه فوسفوليبيد ولا متكونه من 3 عناصر كيقولوا لنا شنو هي الريزولتا دو لاناليز شيميك الريزولتا دو لاناليز شيميك وشنو هي لي ليبيد ولا لا ممبران بلازميك est composée de lipides protéines et glucides خلاص ليبيدات وبروتينات وجلوسيدات ولا تقدروا تقولوا سكريات فوالا سكريات خلاص كيقولوا لنا شنو هي لا ريزولتا دو لاناليز شيميك تاع لا ممبران ولا شنو هما لي ريزولتا دو لاناليز شيميك دو لا ممبران ولا autrement dit يقولوا لنا quelle est la composition chimique de la membrane plasmique نقولوا on a trois compartiments ولا نقولوا 3 كيما نقولوا molécules globulaires voilà نقولوا on a 3 molécules globulaires les lipides les protéines et les glucides les lipides هما ليبيدات ولا الدسم les protéines هما البروتينات ولي glucides هما الغلوسيدات لي دوطخ كومبارتيمون كيما هادو اللي كتشوفون فيهم الخلطه هنايا فين كامل في الاركتيكتور موليكولير حنسمي لكم كل واحد يعني تا ماشي هذا اللي تحفظوه لو ديرنيي شيما خلاص هاي نروحوا دوكا ردوا في بالكم باللي لي 3 ديابو اللي راهم جايين راح نقراو في ديابو الاولى على لي ليبيد نعرفوا شنو هي لا ناتور تاعهم البروبريتي تاعهم والفونكسيون تاعهم ومن بعد نروحوا لي بروتيين نعرفوا لا ناتور ولي بروبريتي والفونكسيون وفي لي غلوسيد نحاولنا لي بروبريتي راح نعرفوا غير الناتور تاعهم الطبيعه تاعهم ونعرفوا الدور تاعهم خلاص اسكو فهمتوها لي هيا نسقسيكم quelle est la composition chimique de la membrane plasmique lipides, protéines, glucides. Voilà, elle est composée de 3 molécules globulaires les huma lipides protéines ou glucides c'est bon j'ai une question concernant le sommaire parce que حنا بدينا بدي généralité وموراها درنا la cellule bactérienne oui هذا le cours تاع البارح هبه le cours تاع البارح درنا des notions de base ou des généralités après درنا cellule bactérienne ولا انا سميتها organisation générale تاع la cellule وشرحت لكم فيها cellule prokaryote وشنو هي والاوكاريوت وشنو هي والبروكاريوت هي اللي درنا فيها على لي بكتيري ان شاء الله نكون جاوبتك نروحوا نكملوا فوالا هاي نكملوا لا كومبوزيسيون شيميك قلنا باللي تاع لا ممبران بلازميك فيها لي ليبيد ولي ليبيد فيهم لا ناتور الطبيعه فيهم بروبريتي معناتها عندهم صفات يتصفوا بها وعندهم دي فونكسيون خلاص اللي هما عندهم كيفاش نقولوا فونكسيون الدور عندهم ادوار نبداو بلا ناتور لا ناتور وي بلا مزيه هبه اسكو لو سون راهو مليح اذا واحد فيكم راه يسمعني باسكو انا وكان لو سون تاعي اللي ما راهوش مليح وين نسمع انا نسمع نورمال انا نسمع فيك مدام تري بيان اللي ما راهوش يسمع انا وكان الصون راهو من عندي ماشي مليح تنديكي لي لهنايا في لا ريونيون تنديكي لي بلي صون تاعك ما راهوش مليح دونك اللي ما راهوش يسمع مليح روحوا مدام ولا وي كم برك لو كور تاع الشابيتر 1 وين نلقاه نبعثه لكم في التليجرام اليوم على بالكم لتيت باش نخدم البي بي تي باسكو لقيته ناقص صافيك ما لحقتش باش نبارطاجي لكم لا فيديو على بالي بلي لازم نبارطاجيها ولا لو كور ولا ريزومي تاع لو وسلايد هذاك تاع البارح وي كيقول لكم لو كور صافيك هاد السلايد اللي راكم لي بي بي تي اللي راكم تشوفوا فيهم ولو ريزومي دو كور هذاك نبارطاجي لكم وحده باش العفايس غير اللي يتحفظوا ميرسي بوكو بلا مزيه خلاص نكملوا قلنا لا كومبوزيسيون شيميك تاع لا ممبران بلازميك هي دي ليبيد دي بروتيين اي دي غلوسيد كي نجو ناخذوا لي ليبيد وحدهم عندهم اون ناتور طبيعه وعندهم صفات وعندهم دور فونكسيون كي نروحوا لا ناتور بيان سور حنا عندنا لي سيلول انيمال وعندنا سيلول فيجيتال راح يختلفوا شويه في لا ناتور دي ليبيد عند لا سيلول انيمال وشنو هي هما دي فوسفوليبيد هادوما المهمين في لي ليبيد عندنا كوليسترول هاوليك الشكل تاعو كيفاش جاي وعندنا دي غليكوليبيد حاب يقول دي ليبيد بلس دي راديكو ولا تاع كيما نقولوا زوائد سكريه فوالا نقولوا دي ريزيدو glucidiques je pense voilà des résidus glucidiques زوائد
سكريه. خلاص. لا ناتور تاع لي ليبيد وشنو هي؟ عند لا سيلول انيمال دي فوسفوليبيد، كوليسترول و غليكوليبيد. عند لا سيلول فيجيتال راح تتبدل لا موليكول، ما توليش فوسفوليبيد وكوليسترول وغليكوليبيد، تولي سيتوستيرول وستيغماستيرول. خلاص. التركيب الكيميائي اللي يتبدل، هما عندهم نفس كما نقولوا نفس الفونكسيون، عندهم نفس الفونكسيون وعندهم نفس البروبريتي بلوتو، نفس الفونكسيون لي بروبريتي يتبدلوا، بس كل وحده فيهم عندها كما نقولوا عندها طبيعه ولا عندها تصرف داخل لا سيلول. اسكو فهمتوا لي لا ناتور دي ليبيد عند لا ممبران بلازميك؟ وي سي كلير. تري بيان. دوكا نروحوا مور لا ناتور، راح نقراو لا بروبريتي ولي فونكسيون، بصح هاد الخطره راح نيليمينيو لي غليكوليبيد ونيليمينيو الكوليسترول. علاه؟ باش ما ندخلوش في الديتاي، ممكن حنا ندخلوا بزاف في الديتاي يكون مع الحاله تصعب. صافي كلشي يديروا لنا في البروغرام يذكروهم لنا من الاول بالاسم ومن بعد يعطونا التفاصيل تاع الاهم. معناتها اذا ما شفيتوش كامل على هذه الحكايه تاع الناتور، شفاو باللي لي ليبيد لا ناتور تاعهم عند لا سيلول انيمال لا بلوبار راح تكون دي فوسفوليبيد. سي بون. الفوسفوليبيد هاو كيفاش جاي، هاولي كيفاش جاي. عنده ان كوتي هيدروفوب وعنده ان كوتي هيدروفيل وعنده ان كوتي هيدروفوب. جزء محب للماء وجزء كاره للماء. سي بون. جزء محب للماء وجزء كاره للماء. دونك نقول لكم في لي بروبريتي وعلاش جزء محب للماء وعلاش جزء كاره للماء. سي بون. عنده من الفوق ان جروبمون فوسفات، سي بور سا نقولوا له فوسفوليبيد. عنده ان جروبمون فوسفات وعنده عفايس واحد اخرين ما ندخل لكمش في الديتاي تاعهم. المهم نتوما شفاو. وي وش يعيطوا لي الجزء المحب للماء؟ وش يعيطوا لهم؟ الجزء المحب للماء واسمه هيدروفيل. هيدروفيب كاره للماء. تفكروا لا فوبي، وش معناتها فوبي؟ معناتها واحد يخاف من حاجه، الخوف. فوالا. وإيدرو وش معناتها؟ إيدروليك معناتها الماء. إيدروفوب معناتها يخاف من الماء، بالعربيه كاره للماء. كي تجيبوا إيدروفوب خلاص تتفكروا إيدروفيل. الفيل هي كما نقولوا الحب، تحب حاجه. إيدرو سي الماء. شغل نقسموا لي غاديكو تشفاو عليها فاسيلمون. خلاص. سي بون. الفوسفوليبيد كيفاش داير؟ وي سي بون مدام، ميرسي. وي مزيان. دونك هذا الفوسفوليبيد يسلك سلوك. خلاص. هذا الفوسفوليبيد عنده دي بروبريتي، لي بروبريتي هادو لازم تحفظوهم كيما راهم. عنده لوتو اسامبلاج، لا فلويديتي، لا ستابيليتي ميكانيك، وعنده يكون اسيمتريك. دوك نجيو نفهموا كل وحده وشنو هي. لوتو اسامبلاج فليب فلوب. وي فلويديتي هي فليب فلوب. وي هذيك هي. وي لوتو اسامبلاج هو التجمع الذاتي. واش معناتها التجمع الذاتي؟ دونك تحكموا نتوما دي فوسفوليبيد وترميوهم في الماء. نتوما كي ترموا فوسفوليبيد واحد في الماء يا اخي عنده كوتي هيدروفوب وكوتي هيدروفيل، كي ترميوه في الماء معناتها واش يدير؟ الجزء انا حكمنا مجموعه من الفوسفوليبيد ورميناهم في الماء، واش يدير؟ الجزء اللي يحب الماء هو اللي يهبط لتحت. يا اخي قلنا الدويره هذه يا اخي قلنا الدويره هذه الدويره هو لو كوتي هيدروفيل اللي يحب الماء، وهادوما هو لو كوتي هيدروفوب اللي خاف الماء. دونك انا كي نرميهم في الماء واش يديروا لي ان اوتو اسامبلاج، يديروا لي تجمع ذاتي، بحيث وشنو لو كوتي هيدروفيل اللي يحب الماء يجي للجهه تاع الماء، ولو كوتي هيدروفوب تندار له بروتيكسيون ويكون خارج الماء. هذا واش معناتها لوتو اسامبلاج. هذا سلوك تسلكه ولا تسلكوا لي فوسفوليبيد نهار يكون كاين الماء. سي بور سا لا ممبران بلازميك تاعنا مكونه من دي فوسفوليبيد. علاش؟ باسكو لي فوسفوليبيد هما اللي يتجمعوا مع بعضهم باش يشكلوا لنا الممبران. وكان خيرنا دي بروتيين قادر يكونوا ينحلوا في الماء، صافيك ما يأدولناش الغرض هذا. اسكو فهمتوني؟ وي مدام. فوالا. كاين دي فورم واحد اخرين. دونك انا كي نرمي 3 لي فوسفوليبيد ماشي كيما 10 وماشي كيما 20، دونك هما على حساب العدد تاعهم اللي راح يتشكلوا.
قلنا اما اذا كان عدد قليل كما يقولوا ما يقدروش يتشكلوا بشكل مثال، ما يقدرش يشكلوا هكا بشكل دائري، واش يديروا لنا هذه ايمي ممبران، نصف غشاء. اذا كان العدد تاعهم شويه يسمح بصح ما يلحقش باش يتستفوا جزء من الفوق وجزء من التحت، يديروا لنا مثال. واش حاب يقول؟ يتجمعوا دويره هكا والكوتي يضغفوا كاع يرمي واحد لداخل. ولا كان العدد تاعهم شويه زايد يديروا لي اون كيما نقولوا هكذا شغل دويره مبغان ديريكت، معناتها نص يجوا من الفوق ونص يجوا من الوادي، نقولوا ليبوزوم. علاش؟ باسكو العدد تاعهم راهو كبير. فهمتوا واش معناتها لوتو اسامبلاج؟ التجمع الذاتي هذا راجع للخاصيه تاع الفوسفوليبيد الواحد اللي عنده كوتي هيدروفيل وكوتي هيدروفوب. فهمتوا لي لوتو اسامبلاج؟ وي تري بيان. دوكا نروحوا لا فلويديتي. واش معناتها لا فلويديتي؟ لا فلويديتي معناتها يطفو. علاش خير ربي سبحانه نهار جاي يخلق لا ممبران بلازميك؟ على خير الفوسفوليبيد؟ خير الفوسفوليبيد باسكو عنده القابليه انه يطفو على الماء، وبالتالي لا ممبران بلازميك راح تكون تطفو. لا ستابيليتي ميكانيك بلوتو اوسي لا اسمو لا فلويديتي تانيك راجعه الى دي موفمون، ولا كيما نقولوا عندها علاقه مع لي موفمون. وشنو هما لي موفمون هذو؟ الاولى نبداو من تحت. الاولى ديفيوزيون لاتيرال. وشنو هي ديفيوزيون لاتيرال؟ معناتها الفوسفوليبيد عنده القابليه انه يتحرك هكا. علاش لازم يتحرك؟ باسكو لا سيلول تاعنا راه يدخل دي كومبارتيمون وتخرج تبادلات، راه يدير تبادلات. ايماجينيو كانوا حابسين كاع الجدار، معناتها حاجه ما تدخل حاجه ما تخرج، مدام وهذا ما يساعد. وي يعني نسمع. برك احنا قرينا في الليسي الخاصية تاع لا ممبران بلازميك الميوعة ولا الفسيفسائية. ايه ميوعة في الويديتي موزايك. موزايك. موزايك في الويد يا اخي، قلناها البارح في لو كور. سي اون لا ممبران بلازميك اي اون موزايك في الويد، فسيفسائية مائعة. وي انا ما حضرتش معليش يا با سوسي، معليش اللي ما حضرش بارطاجيت لكم البارح اللين تاع البلاي ليست تاع الفيديو تاع لو بروميير كور. اللي ما شافهاش يقدر يدي دي زانفورماسيون. قلت لكم ولا لقيت ان دوموند في الانستغرام ولا العشيه قلت لكم ندير لكم سونداج، نعاود لو بروميير كور، نعاود لي نوسيون دو باز، نعاود كلش باش اللي ما لحقش يلحق معنا. وي روحوا شوفوا في اليوتيوب بزاف حاله فهمتنا. هنا برك علاش كنت قادره نكمل لكم دي فيديو في يوتيوب وخلاص، بصح حبيت تبوزيو دي كيستيون. ما كاش كيما نقولوا نتوما تبوزيو لي كيستيون وتواسيو في يوتيوب، ما تقدروش تبوزيو لي كيستيون. مادام شابيتر تعاودي اونلاين. نعاودو اونلاين. قلت لكم العشيه ندير لكم سونداج في تيليجرام. الا لقيت ان بون نومبر كيما نقولوا دوموندا يتعاود لو بروميير شابيتر، مام العباد اللي حضروا الا لقيت ان بون كيما نقولوا نومبر يدوموندي نعاود لو بروميير شابيتر، يا با دو سوسي نعاود لو بروميير شابيتر. لا شيء ما كاش مشكل. خلاص هيا قلنا باللي لا فلويديتي دوي او 3 موفمون. ديفيوزيون لاتيرال حاب يقول اللي تكون تري رابيد تبوجي هاك وهاك، الفوسفوليبيد يبوجي هاك وهاك. اللي تكون شويه ثقيله اللي هي لا ديفيوزيون ترانسفيرسال الفوق والتحت، معناتها الفوسفوليبيد يكون الفوق يقلب روحو لا دوزيام ايمي ممبران. سي بون كيفاش غارمون يتصرا وي غارمون. نهار تكون تري نهار تكون لونغ ولا تري لونغ تكون غار باش تصرا، مي لا بلوبار اللي تصرا هاد الرابيد لا ديفيوزيون لاتيرال. شوفوا باش يروح هكا. قلت لك ديفيوزيون لاتيرال اي روتاسيون. وي عندنا الروتاسيون وعندنا لا ديفيوزيون لاتيرال. داكور ميرسي. بلا مزيه. قلنا لي 3 موفمون، عندنا ديفيوزيون لاتيرال، ديفيوزيون ترانسفيرسال، وعندنا الفليب فلوب. خلاص هذو لازم نحفظوهم. حفظي اسماواتهم برك. الفليب فلوب كيما ترانسفيرسال. وي حفظوا اسماواتهم، هذا ما كان. مادام وي في الفليب فلوب هذاك البلوسيد اللي يكون في كوتي اكسترن وين يروح؟
كيتقلبوا. يروح للكوتي انترن. يا اخي حنا عندنا 2 ايمي ممبران. معناتها يكون في لي ممبران الفوقاني واللي في لي ممبران التحتاني يقلب روحه. صح مادام ياك في الايمي ممبران التحتاني ما فيهش لي جلوسيد. لا في راكم تشوفوا هنايا. شوفوا هنايا. شوفوا على بالكم باللي هذه هي ليمي ممبران اكسترن، وعلى بالكم باللي هذه هي ليمي ممبران انترن، وعلى بالكم هذا باللي ليسباس هذيك الفوي كلير. راكم تشوفوا هادو هما واسمو الفوي اكسترن، وهذا هو الفوي انترن، وهذا لو فوي كلير. فهمتوا؟ معناتها لو فوي اكسترن مناش مكون من راس تاع الفوسفوليبيد لو كوتي هيدروفوب، وهنايا لو كوتي هيدروفيل هو اللي يكون لو فوي كلير. فهمتوا؟ مادام انا بانت لي الترانسفيرسال والفليب فلوب كيف واقعي. كيفاش؟ سي لا ميم شوز. لا واحد يدور على روحه، وفليب فلوب يكون الفوق ويهبط. فهمتيني؟ ايه. دونك قلنا باللي واسمو واش يسموهم لي ديفوزيون اللي اكزيستيو عند الفوسفوليبيد، لا تكون تري رابيد لا ديفوزيون لاترال، ولا تكون واسمو اللي تكون شويه ثقيله لا ديفوزيون ترانسفيرسال اللي نسقيو لها اوسي فليب فلوب. وكاين اون اوتر كيما نقولوا ان اوتر موفمون هي سي كو الفوسفوليبيد يدور على روحه، يبقى يدور في بلاصتو. سي بون؟ وي مادام سي بون. وي سي بون. تري بيان. صافي كملنا مع لوتو اسومبلاج. دوك نسبريمي هادو. كملنا مع لوتو اسومبلاج، كملنا مع لا فلويديتي. دوكا لا ستابيليتي ميكانيك. لا ستابيليتي ميكانيك واش معناتها؟ معناتها الاستقرار الميكانيكي تاع لا ممبران بلازميك. لا ممبران بلازميك لازم تشد روحها باش تشد لنا لا فورم تاع لا سيلول. شكون اللي يامن هذا الاستقرار؟ كل ما تكون لا ممبران بلازميك ريش ان فوسفوليبيد، كل ما يكون عدد الفوسفوليبيدات بزاف، كل ما تكون ستابل شاده روحها. وكل ما يكون عدد الفوسفوليبيدات ناقص، حب يقول راهي شغل الدفاع تاعها راهو ناقص، معناتها ما تكون انستابل. و البروبريتي تاع الفوسفوليبيد انه راح يكون اسيمتريك. قلنا باللي الفوسفوليبيدات اسيمتريك. الفونكسيون تاع الفوسفوليبيد وشنو هو؟ لي فوسفوليبيد ديتيرمين لا ستركتور دو لا باز تاع لا بيكوش ليبيديك. معناتها الفوسفوليبيد هو اللي يعطي البنيه لا ممبران بلازميك، ولا البنيه الاساسيه لا ممبران بلازميك. وشنو هي هذه البنيه؟ وشنو هي لا ستركتور؟ اون بيكوش ليبيديك. معناتها ها شوفوا، هذا هو الفويي دونس اكسترن، فويي دونس انترن، وهذا الكوتي هيدروفوب هو لو فويي كلير. معناتها في الحقيقه شكون اللي كون لنا هاد لا بيكوش ليبيديك؟ شكون اللي كون لنا هاد لا ستركتور تاع لا ممبران بلازميك باش لصقنا هادو في زوج باش قلنا بلي فوالا سي اون ممبران بلازميك؟ هي الفوسفوليبيد. معناتها البنيه الوحده شكون؟ فوسفوليبيد واحد. الفونكسيون تاع الدوزيام تاع الفوسفوليبيد وشنو هي؟ سي اون باريير امبيرميابل او موليكول. معناتها هو جدار لا يسمح بمرور الجزيئات، نيمبورت كال جزيئه ولو كانت جزيئه الماء. خلاص؟ ما يخلي حتى موليكول تجوز الا جزيئه الماء، حتى ولو كانت جزيئه الماء. ماشي معناتها ماشي نيمبورت كي يجوز، على حساب الاحتياج تاع الخليه، اسكو يخلي الحاجه تجوز ولا لا. نقولوا سي اون باريير امبيرميابل، ما يخليش نيمبورت كي يجوز. ويكون هيدروسولوبل، معناتها يقدر ينحل في الماء، معناتها عنده كونتاكت مع الماء. مادام لا بيكوش ليبيديك هي اللي فيها لي دو ايمي ممبران. وي لا بيكوش ليبيديك هي لي دو ايمي ممبران. بيكوش ليبيديك معناتها طبقتين من الليبيدات. والطبقتين من الليبيدات وشنو هي؟
ايمي ممبران اكسترن وايمي ممبران انترن. فوالا صبري وراه الكريون. شوفي دوك نعاودوا لي تيرم. هذه فeuille dense اكسترن مناش متكونه من الكوتي ولا من الجزء الهيدروفيل المحب للماء تاع الفوسفوليبيد. لا ميم شوز لو كوتي لو كوتي انترن تاع لا ممبران بلازميك لو فeuille dense انترن متكون من لا بورسيون هيدروفيل تاع الفوسفوليبيد. خلاص لو كوتي هيدروفوب تاع الفوسفوليبيد سواء من هذا الفوسفوليبيد ولا من هذا الفوسفوليبيد تكون لنا لو فeuille dense لو feuille clair انترميديير. نقولوا لو feuille clair معناتها هذا كاع يتيك هو اللي شفناه كلير شفاف، وهذا اللي شفناه حامق وقبيله دونس، وهذا اللي شفناه حامق دونس. سي بون. هذا الجزء معناتها هذا كامل هذا ليمي ممبران اكسترن، وهذا كامل ليمي ممبران انترن، وليمي ممبران اكسترن وانترن يشكلوا لنا لا بيكوش ليبيديك. اسكو فهمتوا؟ وي فهمت. ميرسي مدام. مزيان تري بيان. كي فهمتوا نكملوا. اسمحوا لي برك. مدام هذاك ليبوزوم وميسال هذاك وشنو هو؟ ليبوزوم والميسال راهم ليبوزوم وميسال في لا فوتو هذه. داكور. ميسال واش معناتها؟ معناتها تجمع لي فوسفوليبيد هكا لو كوتي هيدروفوب يجي يرميوه للداخل، ولو كوتي هيدروفيل يرميوه هيدروفيل باردون يرميوه لبرا باش يشكلوا لنا، ولا قلت لكم هذه هي الخاصيه تاع لوتو اسامبلاج التجمع الذاتي كي نرميوه في الماء. او ليبوزوم تكون كاينه حفره هنا، معناتها عدد تاع لي فوسفوليبيد راح يكون كثر هنا. شوفوا كاين حفره، شوفوا هنايا راكم تشوفوا بلي فوسفوليبيد راهو هكا، فوسفوليبيد مقابلو. هاد الخطره ما شكلوش ميسال، ما شكلوش كره، شغل شكلوا عفسه، شكلوا كره بصح محفوره لداخل. هذا هو لا ديفيرونس. ما يهمكمش يعني الديتاي هذا بزاف. اذا لقيت لكم لي فيديو ولا على تو اسامبلاج كيفاش كيترماو لي فوسفوليبيد لداخل، ولا كاش فيديو غرافيك هكا نبعثها لكم في تيليجرام ونكتب لكم تحتها لو تيتر. داكور ان شاء الله. ميرسي. بلا مزيه. دونك بلا مزيه دونك نكملوا. فوالا فوالا دوك عندنا زوج. هاد لي ليبيد هما اللي فيهم شويه كيما نقولوا عفسه مواسيه. عندنا لا كومبوزيسيون شيميك قلنا سي بون مع لي ليبيد. دوكا نروحوا لي بروتيين، البروتينات. يا اخي قلنا لا كومبوزيسيون شيميك دو لا ممبران بلازميك واش فيها لي ليبيد لي بروتيين لي بروتيين تري بيان. كملنا مع لي ليبيد، نروحوا دوكا لي بروتيين. لي بروتيين واش عندهم ناتور بروبريتي وفونكسيون كيما لي ليبيد. عندهم طبيعه، عندهم بروبريتي، عندهم نقولوا سلوك، وعندهم فونكسيون، عندهم دور يقوموا به. البروتينات قريناهم في الباك حتى شبعنا. انواع ولا طبيعه البروتينات في عند لاسيل اللي عندنا يا اما اولو بروتين يا اما ايتيرو بروتين. دونك نعرفوا لا ديفيرونس بين لي دو. اولو بروتين حاب يقول دي بروتين بيور. واش معناتها دي بروتين بيور؟ بروتين صافي ما هو مخلط مع حتى حاجه، نقولوا اولو بروتين. خلاص. عندنا لي زيتيرو بروتين معناتها بروتينات مخلطه، يقدروا يكونوا دي غليكوبروتين كونستيتوي دون بروتين اي اون فراكسيون غليسيديك ا شين لينيير او راميفيي. قادر لي ايتيروبروتين باغ اكزومبل يكونوا غليكوبروتين. نقسموا الكلمه غليكو وشنو؟ سكر، بروتين وشنو؟ بروتين. معناتها هنا بروتين سكري. دوك هاد البروتين السكري نحسبوا انا بروتين ولا نحسبوا سكر؟
نحسبوا بروتين. علاش؟ لانه اغلبه بروتين وفيه زوائد سكريه. بصح كي نجي نصنفوا ما نصنفوش كمان بروتين بيور اولو بروتين، نو، نصنفوا مع ايتيرو بروتين اللي هو بروتين كيما نقولوا مخلط مع حاجه واحده اخرى، دونك فيه هذوك الزوائد ولا لي راديكو غلوسيديك. سي بون. دوكا تري بيان نروحوا لي بروبريتي. بروبريتي تاع البروتين واش يقدر يسلكوا السلوك لي بروتين؟ يا اما يكونوا انتيغري يا اخي، يا اما يكونوا انتيغري معناتها انترانسيك، حاب يقول يكونوا في اللابيكوش ليبيديك، يكونوا انتيغري لداخل، يا اما يكونوا بيريفيريك، يكونوا في الطرف. اكزومبل فوالا، اكزومبل بروتين انتيغري واش معناتها؟ تخيلوا هذه بروتين، هذه شوفوا كيفاش راهي انتيغري، راهي من الفوق لتحت. البروتينات الضمنيه بصح فوالا البروتينات الضمنيه دي بروتين يكونوا واش يكونوا بيريفيريك. بيريفيريك معناتها يا اما في الايمي ممبران اكسترن يا اما في الايمي ممبران انترن. خلاص وي. وعندها كيما لي ليبيد يكونوا فلويد تقدر تطفو وتكون اسيمتريك، معناتها ماشي شرط في ليمي ممبران اكسترن تكون عندنا بروتين، في ليمي ممبران انترن تكون عندنا بروتين، ماشي شرط. خلاص سي بون. وي وي رانا معاك. تري بيان. دوك نروحوا لي فونكسيون. البروتينات وشنو هو الدور تاعها؟ بروتينات يا اما تمد لا ستركتور الوسمو، يا اما تمد لا ستركتور لا ممبران بلازميك، معناتها نسموها دي بروتين دو ستركتور. الدور تاعها انها تمد الهيكله للغشاء الهيولي تاعي. يا اما تكون بروتين انزيماتيك معناتها تلعب دور انزيمات، يا اما تكون دي بروتين دو ترونسبور تلعب دور النقل كيما لي كانو، يا اما تكون بروتين دو تيب ريسبتور. واش معناتها بروتين دو تيب ريسبتور؟ معناتها هي اللي كيما نقولوا تكون على الغشاء تاع لا ممبران بلازميك تاعي، هي تكون على الغشاء. واش دير؟ تتعرف لي على دي سيلول واحد اخرين ولا على نيمبورت كال حاجه تحب تدخل لداخل لا سيلول، نسميهم دي بروتين دو ريسبتور. معناتها الفونكسيون تاع لي بروتين وشنو؟ بروتين دو ستركتور، بروتين انزيماتيك، بروتين دو ترونسبور اي فينالمون دي بروتين دو ريسبتور. هادو هما لي فونكسيون تاع لي بروتين. مدام سي كوا لو كانو؟ وشنو هما؟ لي كانو دو ترونسبور قنوات بروتينيه. واش تسمح لنا هذه القنوات؟ كل قناه واش تسمح لنا ندوز؟ كاين دي كانو زعما كاين لي كانو ايونيك زعما تاع البوتاسيوم الصوديوم في النور وهكا. فوالا تقدري تقولي فوالا شبيهه بهذاك الشيء. قلنا دي كانو تاع اليمينيوم. كيفاش؟ في الريسبتور نقدروا نديروا تاع السيستم ايمينير. وي نقدروا نديروا تاع السيستم ايمينيتير. وي ميرسي بلا مزيان. سي بون. كاش واحد عنده كاش حاجه حب يزيدها؟ وي نبعث لكم لو سوبور باذن الرحمن. دوك الكوبي نبعث لكم سوبور باذن الله. مادام معليش عادي تفهمينا الفونكسيون تاعهم. الفونكسيون تاع لي بروتين. وي قلنا لي فونكسيون تاع البروتين معناتها الدور البروتينات. الدور تاع البروتينات حنا قرينا في الترمينال، قرينا غير لي بروتين تقدروا تقولوا انزيماتيك اللي يلعبوا دور تاع الانزيمات في الشابيتر ولا في الوحده تاع الانزيمات. بصح لي بروتين عندهم عندهم ادوار بزاف في لا سيلول. عندنا دي بروتين ستركتورال تاع ستركتور معناتها يمدوا لنا بنيه شغل هما العمود اللي تتمركز عليه لا ممبران بلازميك، معناتها هادو ما يلعبوا حتى دور من غير لا ستركتور. عندنا دي بروتين انزيماتيك هما عباره عن انزيمات تسرع التفاعلات، يا اما يكونوا دي بروتين دو ترونسبور كيما لي كانو ايدريك ولي كانو ايونيك، معناتها قنوات يكونوا داخل لا ممبران بلازميك. دونك نسيني لكم فوالا هاي لا ممبران بلازميك تكون عندنا قناه. هذه القناه نزقيو لها بروتين دو ترونسبور. هذه القناه عندها اسم، باغ اكزومبل هذه القناه تجوز غير الماء، تجوز غير الاش دو زو. كي نلقاوها تجوز غير الماء نسميوها ان كانو إدريك.
كي نلقاو هاد الجواز غير لي زيون شوارد ولا الايونات نزقيو لها كانو ايونيك، معناتها هاد لي بروتيين سي دي بروتيين دو ترونسبور تجوز لنا عفايس. وعندنا لي بروتيين دو تيب ريسبتور اللي كيما نقولوا تكون هكذايا، زعما هذه لا ممبران بلازميك، والبروتينات هادو يكونوا هكا. واش يديروا لنا؟ يديروا لنا التعرف على نيمبورت حاجه حبت لي زونتيجين. وي لي زونتيجين فوالا دي زونتيجين، يتعرفوا على دي زونتيكا. حبيتش نقرب لكم لي تيرم باش نقول ما تلف لكمش. صح مدام. لا مزيان. وي مدام وي عاودينا لي بروبريتي s'il te plaît. كيفاش؟ بروبريتي s'il te plaît. بروبريتي طبيعه. البروبريتي معناتها السلوك. انت عندك بروتين، واش يسلك سلوك؟ يجري، يحبس في بلاصتو، يصوتي، واش يدير؟ وشنو هو السلوك تاع البروتين؟ السلوك تاع البروتين سهل، يا اما يكون بروتين انتغري ضمني معناتها يكون انترنسيك، يا اما يكون بروتين بيريفيريك معناتها يكون اما في الطبقه ولا لا بيكوش ليبيديك اكسترن، يا اما في لا بيكوش ليبيديك انترن. هذا ما كان. وعنده البروبريتي ثاني البروتين هذا يكون في الويد، يكون يطفو، وعنده بروبريتي انه ماشي لازم يكون هنا بروتين وهنا بروتين. معليش يكون هنا بروتين هنا ما يكونش، معليش يكون هنا بروتين هنا ما يكونش، معناتها نزقيو لها لا سيمتري، عدم التناظر. هذا هو السلوك تاع البروتينات. خلاص D'accord, merci madame. بلا مزيه بلا مزيه. Oui madame, merci. تري بيان. نروحوا نكملوا. خلاص بقى لنا سلايد واحد ونكملوا. فوالا لي غلوسيد حاجه سهله، سكريات. السكريات هي النسبه الاقل في الوسمو، هي النسبه الاقل في كيما نقولوا في الوسمو في لا ممبران بلازميك. وعلاش ما عندهاش سلوك؟ لخاطرش اصلا ما راحش تكون وحدها، ماش نلقاو سكر وحده، راح نلقاو سكر مع بروتين ولا سكر مع ليبيد. معناتها لا ناتور تاعهم اما جليكوليبيد معناتها سكر، وليبيد معناتها مثلا فوسفوليبيد ولاصق فيه غاديكو جليسيديك، يا اما يكون جليكو بروتين، يكون بروتين اسوسيي مع سكر. على بها قلت لكم النسبه تاع البروتينات هي العاليه، استغفر الله، النسبه تاع الليبيدات هي العاليه، ومن بعد النسبه تاع البروتينات، بعد النسبه تاع السكريات هي الفابله. خلاص ربي سبحانه كل حاجه قسمها بتقسيم، حاجه ماهي زايده على الاخرى. سي بون. قلنا لي غلوسيد عندهم اون ناتور، لا ناتور هذه هي اما تكون جليكوليبيد معناتها سكر لاصق في ليبيد، يا اما تكون جليكوبروتين معناتها سكر لاصق في بروتين. حاب يقول جليكوبروتين اسوسيي او فويي اكسترن بور فورمي لو جليكوكاليكس. جليكوبروتين نقدروا نسموه ثاني جليكوكاليكس. دوك الشيما الاخر يفهمكم كلش. اسكو فهمتوا لي لا ناتور؟ الجليكوكاليكس. الجليكوكاليكس هو الجليكوبروتين. هذا الجليكوبروتين عنده اسم واحد اخر نسميوه جليكوكاليكس. داكور ميرسي. هذا ما كان. الشفاو باللي لي غلوسيد ما يكونوش وحدهم في لا ممبران بلازميك يا اخي، ما يكونوش وحدهم. كيفاش يكونوا مع الوسمو، يكونوا اما مع ليبيدات كيما لي فوسفوليبيد يكون فيهم دي راديكو ليبيديك. دوك نوريكم شيمات تواسموا تفهموا تري بيان. اما جليكوبروتين معناتها بروتين و غلوكو ولا والغاديكو لي غاديكو غلوسيديك زوائد سكريه. دوك الدور تاع الجلوسيد هذا مادام راهو في لا ممبران بلازميك عنده دور، يلعب دور في لا بروتيكسيون الحمايه تاع لا سيلول، يلعب دور في لاديزيون اونتر سيلول فوازين اي او اونتر سيلول اي ماتريس اكسترا سيلولير. واش معناتها اديزيون؟ معناتها قابليه الالتصاق، التصاق مع سيلول اللي قدامها ولا الالتصاق مع لا ماتريس اكسترا سيلولير. ما نقدرش ندخل لكم وشنو هي لا ماتريس هذه، مي عندكم توت ان شابيتر في لا فان يهضر لكم على لا ماتريس. المهم نتوما شفاو لاديزيون ولا الفونكسيون تاع الجلوسيد انه يسمح لنا انه سيلول تلصق في سيلول وحده وخلاص. يسمح لنا مدام وي
وشي هي قد لا ماتريس شغل حنا قريناها في الكور بصح قلنا بلي لازم هي الشغل ديال البدايه باه هي يلصقوا فيها باش الخليه وتبدا. ما سمعتكش مليح. لا ماتريس وشي هي اكزاكت ما فهمتش. ماتريس اكسترا سيلولار. لا ماتريس. لا ماتريس اكسترا سيلولار هو اسامبلاج تاع واحد لي ماكرو موليكول يكونوا لاصقين في بعضهم. هاد لي ماكرو موليكول يشكلوا لنا واحد لا ماتريس شغل شبكه هكا من الفوق يلصقوا فيها السكريات. دونك شغل مانيش حابه ندخل لكم في الديتاي باش ما تتلف لكمش. شغل هي خاصه غير بالسكريات؟ ماشي خاصه بالسكريات، جميع سيلول عندها اون ماتريس. زعما هاي سيلول زعما باغ اكزومبل هاي سيلول مثلا هاي النواه تاعها. هاد لا سيلول عندها اون ماتريس بالعربيه نزقيو لها مصفوفه شغل مصفوفه خارج الخليه شغل تجي هكا مثلا. وهنايا كي تجي اون سيلول واحده اخرى تلصق في هاد لا سيلول زعما هاي سيلول حبت تلصق في هاد لا سيلول، واش السكريات اللي يكونوا هنا واش يديروا؟ يجوها ساهلين باش يلصقوا في هذه. اسكو فهمتوني؟ وي تجي هي جاياك شغل احنا بالعربيه نقولوا لها زعما مصفوفه بصح بالفرنسي نقولوا لها ماتريس. تجي خارج اكسترا سيلولار تجي خارج لا سيلول انيمال. اش باه يديروا انتيسيو؟ كيفاش باه يديروا انتيسيو ولا لا ما يديروش ان تيسو. التيسو هو لونسومبل دي سيلول ما لحقناش للتيسو. ما نقولوش تيسو نقولوا ماتريس. هو شنو الماتريس؟ مجموعه من الجزيئات مازال ما لحقناش اصلا للخليه. ماتريس هي مجموعه من الجزيئات. هاد الجزيئات واش يصرى لهم؟ يجوا فوق لا سيلول ومجموعه السيلول هو باش نلحقوا نقولوا له تيسو. لا ما يهمكمش الديتاي. المهم شفاو باللي وين يلصق الجلوسيد؟ يلصق تاع سيلول دوزيام هاي ديك سيلول 2 حبت تلصق في السيلول 1. وين جهه سهله باش تلصق؟ السكر تاع هاد لا سيلول الاولى يقدر يلصق في الماتريس تاع لا سيلول دوزيام. وبيان سور هذه عندها ماتريس وهذه عندها ماتريس وهذه عندها سكر. السكر تاع هذه يلصق في لا ماتريس تاع هذه. هذا ما كان شنو سي بون. وي ميرسي تري بيان. هاد لي سكر نهار يكونوا بتوزيع مختلف راح يمد لا سبيسياليزاسيون لا سيلول. معناتها سيلول انيمال راح تتميز بعدد سكريات معين وسيلول فيجيتال تميز بعدد سكريات معين. لا ميم سيلول انيمال تاع باغ اكزومبل تاع لو فوا وتاع لو كور متميزه بعدد معين وتركيب معين تاع لي جلوسيد. معناتها لي جلوسيد عندهم لا كاباسيتي باش يمدوا من سبيسياليزاسيون لا سيلول. خلاص يمدوا لنا تنوع لا سيلول. اسكو فهمتوا هذا البوان؟ وي تري بيان. الو راكم تسمعوا؟ وي سي بون فهمنا. تري بيان. يدخل تانيك في التعرف في لا ريكونيسونس. معناتها هاد لا سيلول باش تخليها تلصق في لا ماتريس تاعها وهذه باش تخليها تلصق في لا ماتريس تاعها لازم يكونوا تعرفوا من قبل. معناتها تلعب دور في لا ريكونيسونس في التعرف. خلاص وي سي بون. سي بون. دوكا كملنا مع لا كومبوزيسيون شيميك. كملنا ناتور بروبريتي فونكسيون تاع لي ليبيد لي جلوسيد اي لي بروتيين. دونك نروحوا نشوفوا لو ديرني سلايد كيما يقولوا اللي هو لاركتيكتور موليكولير تاع لا ممبران بلازميك. خلاص لاركتيكتور موليكولير واش معناتها؟ الهندسه الجزيئيه تاع لا ممبران بلازميك تاعي. شوفوا لي لا ممبران بلازميك معناتها هنا راح نوظفوا كامل واش شفنا من قبل. شوفوا لي بروتيين بيريفيريك كيفاش دايرين. شفتوا لي بروتيين بيريفيريك كيفاش يجوا؟ شوفوا لي بروتيين السطح الخارجي والسطح الداخلي. فوالا. شوفوا لي بروتيين انتغري كيفاش يجوا. شفتوا لي بروتيين يديو جوست ان ترو برك شويه برك من لو فوالا يجوا ضمنيه. فوالا سي بون.
شوفوا البولي ساكاريد واش معناتها ساكاريد سكر وبولي واش معناتها بزاف متعدد صح عديد السكريات كاين زوج انواع يا اما اللي يجي لاصق في البروتين ها هو يا اما اللي يجي لاصق في البروتين يا اما يجي لاصق الميكرو ما نسيتش بشرى très bien اللي قلت لكم بلي فوالا بولي ساكاريد قادر يكون لاصق في البروتين قادر يكون لاصق في الليبيد ها شوفوا راني درت لكم الشكل تاعو هنا الكوليسترول تعرفوه نوع من انواع الليبيدات الفوسفوليبيد تعرفوه ها هو الواحد فيهم فوسفوليبيد ماشي في زوج هذا فوسفوليبيد وهذا فوسفوليبيد سي بون لي كانو بروتييك هاوليك عطيت لكم اكزامبل تاع ان كانو بروتييك شفتوا بلي هذا الشيء ما ينقلوبي كامل واش شفنا وي لي غادي جلوسيديك هامليك الزوائد السكريه هامليك مع من لاصقين مع بروتين انترنسيك معناتها بروتين ضمني ها معناتها هذا الشيما ولا هذه الهندسه الجزيئيه هاي لي كيفاش تاع لا ممبران بلازميك وهاي ليك لا بيكوش ليبيديك ها هي زوج تاع ليكوش هاوليك قلت لكم هاي لا بيكوش ليبيديك هاوليك لو فيي دونس اكسترن هاو لو فيي دونس فيي دونس اكسترن فيي دونس انترن وهذا لو فيي كلير سي بون هذه ليمي ممبران اكسترن وهذه ليمي ممبران انترن هذا هو هذه هي لاركتيكتور موليكولير تاع لا ممبران بلازميك سي كومبري داكور ميرسي سي بون رانا كملنا pour aujourd'hui كملنا دونك المره الجايه واش نديرو لو رول فيزيولوجيك تاع لا ممبران بلازميك والمره اللي موراها نديرو سبيسياليزاسيون دو لا ممبران بلازميك ونكونوا كملنا لو شابيتر داكور ان شاء الله مدام برك ديري لنا لو فيديو تاع الجرام بوزيتيف ونيجاتيف وي ويلكم كابوات تاع شابيتر 1 ميرسي مدام بلا مزيه عاودي لي هضرت هاد المره ما سمعتهاش مليح ديابو برك تاني تاع الشابيتر نيميرو 1 خلاص يا با سوسي ما كاش مشكل ميم اذا لقيتو بيان اورغانيزي اسمو اذا لقيتو بيان اورغانيزي تاع لو رول فيزيولوجيك نبعث لكم باش تضربوا عليه طله اللي يحب يضرب عليه طله وي غنبريباريو زعما فوالا اللي يحب يضرب طله يشوف لي فوتو اللي يحب يشوف كاش عبسه ما على باليش انا كاين اللي يحب يبريباري قبل ما يدخل لا سيونس وي داكور ستوبيان بالواحد لا بروشين سيونس شوفوا دونك انا ما على باليش غدوه الا عندي امباشمون ولا لا مي جامري بيان كندير لكم سيونس غدوه على 5 وي مليحه مدام ليش درينا سيونس مع العشيه باسكو صباح نقراو اونلاين ثاني وي بيان سور نديرهم كامل مع العشيه داكور ميرسي اللي راهو يكتب لي ثانك يو يعطيك الصحه ميرسي بوكو اللي راهو يخربش لي يكتب لي ميرسي بوكو ما كاش كامل مشكل بلا مزيه ما كان حتى مشكل واش كنت حنقول لكم نقدر نبوزي لكم دي كيستيون ولا نخلي لكم في انستغرام وكل واحد يبعث لي انديفيدوال ونكوريجي له ديري لنا ديك شغل دي كيستيون تاع لو كور تاع اليوم نبعثه لكم نكتبهم لكم دي كيستيون خفيف ظراف دونك تحبوا نسقسيكم دوكا كويز مدام تحبوا فوالا شغل كويز تحبوا نقولوا فوتو نبعثها لكم في تيليجرام وكل واحد كيما نقولوا يريبوندي لي ويبعثها لي في بريفي داكور وي معليش نديري انستا تاعك قلت لكم اللي يحوس على انستغرام ولا يوتيوب ولا فيسبوك يكتب في الغوشيرش خنيش سيهام بالعربيه ولا بالفرنسيه تخرج له داكور ان شاء الله مدام معليش تمدينا المصطلحات اللي نحتاجوهم كيفاش مدينا المصطلحات اللي نحتاجوهم
ايه ما كاش مشكل، نبعث لكم المصطلحات اللي تسحقوهم. وتوت فاصون يا اخي قلت لكم باللي باذن الله راح كيما نقولوا حنديروا كتاب ولا بلوتو كملناه تقدروا تقولوا. راح يدخل المعرض الكتاب مع مؤسسه عكاشه باردون. تلقاو فيه لي نوسيون باس، تلقاو فيه لي شيما هادو كامل، تلقاو فيه لي ريزومي، وتلقاو فيه لي كور بيان ديتاي. والبري تاعو ما حش يكون غالي يا ربي، 20000 25000. اذا طرقق الدنيا حيكون 30000 اذا كيما نقولوا فاق التوقعات، باسكو حيكون كولور، باسكو حيكون اون كولور ويكون بيان ديتاي الداخل ان شاء الله يا ربي. داك ميرسي بوك. وي عشي كاش ما تعرفي دي شان يوتيوب تاع شيمي فيزيك. شيمي فيزيك انا شوفي بوغ لي ميدسان درت بيوفيزيك. حنا بيوفيزيك نقراوها في دوزيام اني اس ام في، وفي الميديسين يقراوها بريميير اني. تحبوا نخليكم اللين، نخليكم بيوفيزيك، مي بوغ اس ام في والله ما على بالي. نحوس لكم ونرجع لكم بالاخطر، ما نعرفش. خلينا نيشان راهي في راسي وتلقاو فيها كلش ولا ما كاش. مي نسيي ندير لكم يا اما بوبليكاسيون في انستغرام يا اما نبعثها لكم في تيليجرام ولا كاش حفصه. داكور ان شاء الله. ميرسي بوكو. بون سواري. قولوا لي فهمتوا كاش حاجه كيما نقولوا ما جازتش، بيان كاش حفصه حبيتوها. نو جاست بيان. هايلة حالة اللي راهو شوفوا نوصيكم اللي راهو يحشم وما راهوش يجي كيما نقولوا يسقسي. كاين زوج، يا اما راهو كيما نقولوا يحشم ماهوش يهدر، يا اما راهو فاهم. الا راهو فاهم راك مهني. واذا كاش واحد راهو يحشم ولا كاش عرسان نقول لكم بلي سي با لو مومون. وما رانيش انا بروف ولا تقولوا بلي هذه راهي عجوزه وعندها دكتوراه والدنيا. راني كيما نقولوا ايتوديونت كيما نتوما، راني نقولوا في لو ميم نيفو تاعكم. صاف انا قريتهم هذوما ونحب نفيدكم بهم. داكور هذا ما تحشموا سيدي ذكري، ما حنا عكسكم ما سيدي ذكري. بس انا يا على بالي بلي جست عليها هاد العفسه، ما كان حتى واحد يقدر يفهمك. كل حاجه صعيبه، الحاله تالفه في لافاك والدنيا، وزيدوا موجود كيما هذا سورتو بور لي بيولوجيست كويفيسيون 4 يزيدوا يحصلوا فيه. يا اخي هذا معليش فيديو في اليوتيوب كيفاش نستعملوا الميكروسكوب. بوركوا با. هي شوفوا هي تديروها في ستاج وديروها في التي بي. مي جو بونس انا صورت عندي دي فيديو هكا كيفاش نوتيليزي. نسيي نخدم في فيديو بروبوزيسيون. وي كاينه اون سيري ثاني اللي راح حاب يديكوفري ستاج ولا يشوف لابو ميديكال كيفاش يكون. كاينه ثاني اون سيري فيديو بيان ديتاي في اليوتيوب راني دايره فيها ثاني كاد العفايس اللي يحب لو دومين هذا تاع لابوراتوار. هذا ماك ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله. ميرسي بوكو. يا با سوسي يا با سوسي. هيا داكور. تهلاو في روحكم. دوما ان شاء الله. تدخلوا تجيبين حاجه سوا ليان سوا انفورماسيون راح تلقاوها اون ستوري في انستغرام ولا في تيليجرام. دونك راكم معايا في تيليجرام راح تلقاو كامل لي ديتاي في تيليجرام. ان شاء الله. ميرسي بوكو. سلامة. باي باي. Au revoir. سلامة.